خليني أنا أرحب بكم، مرحبا بكم مشاهدين لصوت الشعب أينما كنتم، الناس المشاهدين في فيسبوك، وأيضا الناس المشاهدين في يوتيوب، والناس المستمعين في كلاب هاوس. السلام عليكم، صباح الخير، مساء الخير، ونهاركم سعيد. وخليني أسلم عليكم نيابة عن إدارة منصة بتاع صوت الشعب في الستيج في كلاب هاوس، ونيابة عن رفيقي وأخي وصديقي جوك دين أبود في منصة ككو هوست في كلاب هاوس، وأيضا نيابة عن المستمعين بتاعتنا في صوت الشعب من المناضلين والرفاق والسوار وشعب جنوب السودان. مرحبا بكم وبكل مقامات بتاعتكم يعني، وعلى راسكم انجينير دومينيك وماي براذر أستاذي أستاذ جوزيف كور وشيك وماج وأستاذ بول وماك. مرحبا يا ماك، لزمن طويل ما شفناك. It's good to see you again back on the clubhouse. Life is like that. When it get busy, you will disappear and then you will come back. And you are highly welcome because the struggle have to continue. So it's good to see you in the room. برضو خليني أنا أقدم تحية لجماهير شعبنا الأوفياء، شعب جنوب السودان في داخل البلاد وخارج البلاد. نبتدي بأهلنا لمدة 11 سنة ومتواجدين تحت حماية الأمم المتحدة في ملكال، في جوبا، في بور، في بنتيو، في واو، وكل المتشردين في سنتر إكواتوريا، وكذلك في إيستن ويسترن إكواتوريا، وأيضا في الإداريات الثلاثة روين، أبياي، وكذلك إدارية تبيبور. تحية المجد والخلود نقدمها لأبناء جنوب السودان من اللاجئين في دولة بتاعت يوغندا، في دولة بتاعت كينيا، في دولة بتاعت إثيوبيا، دولة بتاعت إريتريا، وفي مصر، والعالقين على شواطئ
دولة بتاعت ليبيا يحلمون بوطن آخر وبسلام والأمان والاستقرار. تحية لكل من رافع سلاح ضد النظام الشمولي الدكتاتوري في جوبا. نقدم التحية لكل الرفاق في الأحراش داخل جنوب السودان، وصامتون دائما من أجل وطن أفضل لنا جميعا. حقيقة يا ريت الناس اللي انتم مشاهدين فيسبوك تعملوا شير للايف فيديو، وكذلك الناس اللي في يوتيوب. the future بتاعتنا في يوتيوب في المستقبل we will move completely to YouTube. but also لأنه أنا شايف ناس لسه متعلقين جدا بفيسبوك، لأنه الفيديوهات هسه نظام بتاعت فيسبوك الجديد أي زول يعني ما هنا فقط بس الفيديو بيقعد شهر، بس بعد شهر they delete it. لكن الفيديوهات اللي قاعدين نعملها هسه they actually هم قاعدين في يوتيوب، وبرضو كلاب هاوس موجود، وقاعدين نعمل برضو داونلود للفيديوهات ده بننزلها للمستقبل، لأنه ده تاريخ وده ريكورد and also people will go back to them one day. للناس اللي بيكتبوا الرسائل، لأنه في حاجات كتيرة we share them on Facebook here and also on YouTube and on Clubhouse. You will not get them somewhere because people are not allowed to speak out في جنوب السودان. وده الحمية بتاعت إنه أي زول أنت قاعد تشاهد في فيسبوك وقاعد تشاهد في يوتيوب، اعمل subscribe to our channel on YouTube. That will be good for you also, and it is part of actually expanding our program on YouTube. حلقة بتاعت الليلة نحن ماشيين نتكلم عن مؤتمر الصحفي قبل عملوا وزير بتاع الإعلام الجديد في جنوب السودان هونربل أتنجويت. عمل مؤتمر صحفي قبل في جوبا، وأنا أشغل مقاطع بتاع المؤتمر الصحفي عشان هنا ما نتكلم خارج الكونتكست، ولأنه في السوشيال ميديا طبعا في ناس ضد النظام بتاع جوبا، وبرضه في ناس مع النظام بتاع جوبا، ولذلك وبرضه في مواطن بتاعتنا في جنوب السودان. يعني احنا لما نيجي نعمل الفيديوهات بنقول الحقيقة للشعب بتاع جنوب السودان. في زول عنده رأي في كلامنا لأن احنا قاعدين نقوله ضد النظام بتاع جنوب السودان. عشان كده دايما الكلام ما تحليل سياسي مننا نحن بنرجع للمصدر وبنشغل المصدر، وبناء على ذلك بنقول راينا في كلام بتاعت المصدر وبنقول التحليل بتاعتنا. لكن أنا قبل ما أخش في كلام بتاع تنويك، وأنا شغل تنويك تقريبا في عمل مؤتمر صحفي في جوبا، وبرضو عمل مؤتمر صحفي في إذاعة بريطانية BBC King Focus on Africa. و have been asked some questions. وفي كل حالتين امبارح هنا وقبل يوم الجمعة يوم السبت كلنا كان اتكلمنا عن تصريحات بتاع جنرال أولوين اللي هو مساعد رئيس هيئة الأركان للشؤون بتاع التعبئة. اتكلمنا هنا واستنكرنا تصريحات بتاع جنرال أولوين، ونحن بمسؤولية كاملة اتجاه الوطن واتجاه الشعب بتاع جنوب السودان استنكرنا سياسة بتاعت نظام بتاعت سلفاكير. وبالمناسبة لو انتوا ركزتوا كويس الكلام اللي قالوا لهم ده كلام قاعد يمارسه النظام بتاعت سلفاكير من 2013، بس أولين لسبب هو يليك اوت لانه هو زهجان نتيجة الخلافات بتاعتهم الداخلية، لانه في خلافات برضو وزين SSPDF، وفي خلافات برضو وزين بالفام، وبرضو لانه الجيش بدأ ما قاعد يحارب. الجيش ما قاعد يحارب، واول لو انتوا لاحظتوا
جنرال ين كوماندا ين ماسي امبارح لما هو جاء هنا اضاف كزول في الميدان، اضاف معلومات مهمه جدا. والكويس هو يعني ده الحاجه الميزه الكويسه عند جنرال ين ماسيو، قدر امبارح يشرح للناس انه منو ياو عمل ليك لفيديو بتاع اولين، والفيديو ده طلع كيف. وين يعني دائما هذا سائر الشاب والمناضل ولد سائرا بكلعته، وقدر يدي المعلومات ده كله. وورانا امبارح لكل الناس اللي هم ماشيين يوجهوا الحرب، انه الحرب عشان يقول يرجع يقولوا ده مشكله بين جلو ونوير. وزي ما قلنا هنا بما فيه ناس امباسر ايمانويل الجاوين وكل القيادات ين امبارح ورا الكلام ده واضح. الحرب والستيتمنت ده ستيتمنت بتاعت جنرال اولين، وستيتمنت ما عنده علاقه بمجتمع بتاعت شلو، عنده علاقه باولين وبالفام والابناء بتاعت شلو الاولين والنظام بتاع السلفاكير مستخدمهم، وابناء بتاعت القبائل التانيين بما فيهم ابناء بتاعت نوير ودينكا وقبائل التانيين المستخدمينهم الان في الحرب في منطقه بتاعت جنجولي وكذلك في الاستوائيه. افتكر انا ما زول عسكري، انا ما زول مواطن، ما قاعد في ميدان، لكن لما يجينا واحد قايد زي ده هو قاعد في ميدان، انا افتكر الزول الداير يختلف معاه ده زول بس داير كلام بس، يعني انت بس you want to just show yourself in you are disagreeing with whatever being said. but حقيقة هيظل حقيقة. The reality will remain reality to all of us whatever is going to happen. Now connecting كلام ده لامبارح، وانا شايف جنرال ين ماسيو في الروم. مرحبا بك رفيق والمناضل والصديق ساير ين ماسيو. انا هنا هنربط الكلام بتاع امبارح، وانا اي هوب انت هتيجي برضو بعدين تقدر تعلق لو عندك زمن، لو شبكتك كويس في الحلقه. امبارح اتكلمنا عن تصريحات بتاع جنرال اولين. الليله وزاره الاعلام في جنوب السودان عمل مؤتمر صحفي، ووزير بتاع الاعلام هو استنكر، قال تصريحات بتاع اولين ده تصريحات شخصيه بتاع اولين كشخص، ما عنده علاقه بحكومه جنوب السودان. ده في مقطع بتاع الرسمي بتاع الفيديو في one of the question. برضو لما سألوه بعد المؤتمر الصحفي هو قال انه ده زلة اللسان من جنرال اولين، وكل زول قاعد يعمل ميستيك. انتبهوا للكلام ده، contradiction هي. برضو ناس بي بي سي طرحوا له سؤال، وزول ده ضغط على تنويك شويه كده، وتنويك اتفاعل قال لا كلام بتاع اولين ده كلامه هو، ده ما كلام بتاع حكومه جنوب السودان. وقال اولين ده زول مستوى بتاع التعليم بتاعه تعبان وما كمل القرايه بتاعه كده. and that while هو اولين عمل الانترفيو ده. now ده كله we leave it، ده ما نشغل الاصوات ده لكم انتوا كلكم في هنا. امبارح جنرال ين ماسيو قال كلام هنا في الروم، وانا قلت له نفس الكلام اللي انت مشيت له هسه جنرال ين. انا قلت هنا قبل كم يوم الناس قاعدين يشيروا لايف فيديو، شير لايف فيديو، وما ما تسمع بعواطف بتاعك، ودائما ما تجي هنا عشان تشيل الحاجه اللي بيمشي معك لمصلحتك انت. listen to complete video وتعال بعدين listen للستيتمنت بتاع contribution بتاع الناس اللي بيجوا for you to have overall concept of what exactly going on في جنوب السودان. انا كنت قاعد اقول جنرال ين امبارح قال كلام مهم هنا، وانا قلت له يا جنرال ين كلامك ده انا قلته يوم السبت، لكن انا قلته بطريقه ثانيه. انا قلت يوم السبت الستيتمنت بتاع اولين كان حللناه سياسيا، بورينا التناقضات الداخليه داخل اس بي ال ام، داخل اس اس بي دي اف، والتناقضات الموجوده داخل حكومه جنوب السودان. واولين انضم للاس اس بي دي اف لانه عنده اتفاقيه وقعوا في خرطوم في جانوري 6 2022، وبناء على هذه الاتفاقيه طبعا لو انتم لاحظتوا في خرطوم كان في اتفاقيتين. كيدوان لما جايين وقتها كان واحد، كيدوان بتاع قرويج وكيدوان بتاع اولين، لكن لانه ده شغل بتاع نايل سكيورتي، وكيداك شغل بتاع كونكور وشغل بتاع حكومه جنوب السودان،
والشغل بتاع المخابرات السودانيه ضغطوا اولين وضغطوا قرويج انهم كلهم الاثنين. ايماجن الناس ديل عندهم تنظيم واحد، عندهم تنظيم واحد بس اللي هي اس بي ال ام كينجوان. لكن في الخرطوم لانه مخابرات بتاعنا في جنوب السودان لموا مع مخابرات بتاعت الدوله السودانيه، وبعد ذاك ضغطوا لك اولين وقرويج، وفي النهايه اجبر اولين انه يوقع اتفاقيه منفصله وسماه اتفاقيه كينجوان، لكن اقبلك. وجنرال قرويج وقع اتفاقيه بتاعت كينجوان. ده بدايه بتاع تناقض، بدايه بتاع تناقض. والكلام ده قلناه هنا انه نظام بتاعت سلفا ما عندها رغبه في تنفيذ بتاع اي اتفاقيه ابدا على مستوى بتاع جنوب السودان. ولسه سلفا كير قاعد. ناس كثيرين من الجنوبيين ما بيفهموا الحاجه دي، لكن هنا بنحاول لانه نحن دايرين شعب بتاع جنوب السودان ودايرين نستقطب الشعب عشان تقيف معانا في تغيير وتقيف في الصف بتاع المعارضه، ونحن نقدر نسقط النظام ده. ناو في حالة ده نحن ما هنحاول نجبر الشعب بتاع جنوب السودان بالرجاله، مش ولا نحن ما هنشيل صوت ولا جوكنا ولا دومينيك اكوي ولا ين يشيل صوت يدوق جنوبين تعالوا انضموا للمعارضه. لكن what we're going to do, we'll keep doing our part. We keep preaching to the people of South Sudan. We keep explaining to them exactly what went wrong and why this one is happening والمفروض يحصل شنو. عشان كده شرعنا للناس قلنا يا جماعه الخطا ده بدا في الخرطوم ليه؟ لانه كان بدايه بتاع تقسيم. نظام بتاع جوبا كان دايرين يفصلوا، لانه انت لو لاحظت قرويج ونويراوي ولا يشلكاوي ولا انه قضيه بتاع الاراضي. سو لما تقوم تضغطهم معناه تلقائيا انت قاعد تمهد لبدايه بتاعت خلاف، مش ده بدايه بتاعت فتنه لو انتوا حللتوا بكلام منطقي. ولو انا كنت محل بتاعت اولين وديليجيشن بتاع اقولك وديليجيشن بتاع كيدجوان وكداك في خرطوم، انا ما كنت بقبل. لكن لانه الناس كلهم ذاتهم كان اولين وقرويج كانوا شاكين في البعض، وكل زول عنده اتصالاته مع جوبا، وكل زول عنده اجندته، وكل زول عنده مصلحته، وكل زول ماشي في اتجاهه. وده واحده من المشكلات الكبيره جدا بتاعتنا في جنوب السودان وبيواجه الناس اللي قاعدين يعارضوا النظام بتاع سلفا كير. عشان كده لما انضغطوا كانوا بكل البساطه وقعوا في الفك، وكل زول اختار انه يوقع براو، وفي النهايه they end up fighting among themselves. وانتوا عارفين الحاجه دي مش كده؟ and then it took another dimension، وده dimension اللي جوبا كان دايره. جوبا كان داير dimension انه قرويج وجنرال اولين يفتنوهم، وبعد ذاك يمشوا ويحاربوا، والحرب ده ياخذ طابع قبلي وياخذ طابع بتاع انه ده حرب بين تشولو ونوير، وده الجوبا دايره. وجينا هنا وقت ده وشرعنا للجنوبي قلت لكم لا، النظام ده داير يرسل الرساله ده، لكن انتوا تشولو ونوير ما عندكم يد باللي بيحصل من الحركات. وفي كل الحالتين تشولو متشردين ونوير متشردين. كل القبيلتين ديل ضحايا بتاع 2013. الناس اللي قاعدين في المخيمات بتاع الامم المتحده كانوا قاعدين في يونمس نتيجه الاداره السيئه في ملكال، شاكلوا براهم قتلوا بعضهم، كلهم ضحايا. ده ضحيه وداك ضحيه. في السودان الكويس اجمل حاجه انه في السودان الناس دي ما شاكلت، لانه المخيمات الكبيره في السودان ماجورتي بتاعتهم تو ترايب، تشولو ونوير، ياو مخيمات كبيره كامله. والوضع بتاع القبيلتين ديل سيء جدا سيء جدا. يال بتاع تشولو كان نوير اليال كثيرين بيقوا نيجس وبيقوا خربانين، وجزء منهم زاد يستخدمون كتول بتاع الحرب، جيش ودعم سريع، المهم تدمير للمجتمعات. فقاعدين نقول للناس إن يا جماعه اي زول انت بتشيل سلاح بي كيرفول، لانه انت قاعد تحارب نظام في جوبا، وهذا النظام they are not playing, they are not joking. Okay, they are not joking, they are killing, they are displacing, they want to be in power. Now عشان نمشي في التوبيك بتاع التنوير، انا قلت المره اللي فاتت مرارا تكرارا في منصه، وانا لازم اكرر الكلام ده لنا كل الناس المشاهدين لهذا اللايف فيديو. وامبارح انا شغلت الفيديو بتاع الدكتور جون جرام دي موبير، والفيديو دكتور في واشنطن، وكان explaining الكونسيبت بتاع counter insurgency اللي هي سياسه بتاعت مكافحه التمرد. انتوا
سمعتوا الفيديو ده امبارح هنا في المنصه ده هنا. ناو في الوضع ده دكتور جون جرن طبعا اداه كونتكست ثانيه، وانا I don't want to go far. نحن بناخدها في كونتكست بتاع الجبهه الاسلاميه في السودان، لما استخدمت القبائل ضد القبائل الثانيه في دارفور. ودكتور جون جرن ادى اكزامبل بتاع رواندا بين قبيلتين هوتو وتوتسي، وبالذات ابراهيمان لما النظام بتاعه قبل السقوط بدا يجهز للسياسه ده. ناو في جنوب السودان I don't know if ونفس السياسه برضه يستخدم في كوسوفو، لكن نركز على تجربتين، تجربه بتاعت خرطوم بتاعت الجبهه الاسلاميه، وتجربه بتاع رواندا اللي في النهايه انتهت بابادات جماعيه. وده اتجاه الان لو نينا انتبهنا النظام بتاع سلفاكير قاعد يمشي عليها. ليه؟ لان لو يتلاحظوا هسه النظام بتاع سلفاكير في جنوب السودان داير الحرب ده يكون في اطار ده، يكون ماشي بمنوال ده، انه الحرب رغم انه الناس دي ضد النظام بتاع سلفاكير لما تختلف القيادات بعد ذاك يتم تصميم وتوجيه بتاعت الحرب انه ده حرب بين تشولو ونوير. ليه؟ لإطالة عمل بتاعت الحرب لتحميك الجراءات الاجتماعية أو لخلق جراءات بين المجتمعات. ما شغلة دي ما بينتهي. يعني مثلا زي أديكم سيمبل إكزامبل زي التسريح بتاع الأولى، لما صرح هو ما صرح كممثل بتاعت مك ولا صرح كممثل بتاع تشالو كوميونيتي في جوبا ولا تشالو كوميونيتي في أمريكا ولا تشالو كوميونيتي وين. هو صرح كنائب بتاع رئيس هيئة الأركان بتاع SSPDF. لكن يلا لو انتوا لاحظتوا حتى أتباع بتاع النظام في سيستم في السوشيال ميديا وكان دايرين تشالو يدافعوا عن أولو كويس. عشان كده لو لاحظتوا كان بيقولوا لنا ناس دول ناس إيمانويل ديل جبنة وديل خايفين من النوير وموسيقى بتاع تشالو جبان وكده. You see, you get it. ليه؟ ما provocative. We need to be provoked to provoke تشالو intellectual عشان تشالو يقولوا لا والله إنه لازم ندافع عن أولين، والنقد المشى من بعض الأفراد من أبناء نوير ده من حقهم، من حق أبناء نوير يردوا، من حقهم يزعلوا. ليه؟ لأنه تحدثهم مش فقط أبناء أوزار لو ينزلوا ما زي من الستيتمنت ده ده حاجة تانية. لكن أنا لو خطيت نفسي هسه لو الستيتمنت ده كان قالوا لي تشالو أنا كيدود أنا بزعل. ليه؟ ما ده يبادر القبيلة بتاعي مش البيجي الماشي يتم. ده خطاب موجه للأساكر. We should not take it by a joke. We will take it serious. Okay. ده حاجة طبيعي جدا. But what we will tell them الناس الزعلان بنقولوا لا ده خطاب بتاع الحكومة، وانتوا ما تشيلوا الاتجاه ده باتجاه بتاع الحكومة، لأن الحكومة داير الكلام ده يمشي كده، داير لأنه لسه الجنوب لسه في إطار بتاع مجتمعات قبلية، ولسه في ضغاين وكلا كل يوم بكرسوا الجرح، وكل يوم بيجيبوا مشكلة تانية فوق مشكلة تانية، عشان في النهاية ما يكون في استقرار وناس يستمروا في الخلافات فيما بيناتهم كسياسيين وكقبائل، وما يكون في تغيير والنظام بتاع سلفاكير يستمر. كلام اللي قالوا ين مبارك اناليسيس قال يا ادوارد مارك ماي ووردز، وكلام ده is recorded. قال يا جماعة ادوارد مارك ماي ووردز، أولين is going to be victim. لو حرب ده انتهى أولين will be the first victim بتاع النظام. وانا قلت للجنراليين قلت له يس لما الناس تنضغط أولين هيكون victim بتاع النظام ده. وانا كمان انا قلت لين مبارك مش يعني الكويس ين خدتها برود لكده، لكن انا قلت لو المعركة ده بتاع جنجولي ده 3 المراتب ده انتهت أولين will be a victim. ويو كان ريد المسج ده من الرياكشن بتاع الكلام بتاع التجويك الليله في الستيتمنت. انا بشغل باشياء بيفور اي دو اني ثينج. بس انا داير اقول حاجه لكل زول قاعد يشير لايف فيديو ده في جنوب السودان. انا دايركم يو جايز نيد تو ليرن او نتعلم من الطريقه نظام سلفاكير قاعد يدير بو دوله بتاع جنوب السودان. لو اختلفنا ولا اتفقنا انا بالنسبه لي ما مهم، لانه كل زول فينا هنا عندك أجيتك للواقع في جنوب السودان، وعندك قرايتك للواقع في جنوب السودان، وعندك التنبؤ بتاعك للواقع في جنوب السودان، وربما نتفق أو نختلف في الطريقة بتاعت تحليلنا للواقع بتاعنا في جنوب. أنا قلت هنا امبارح إنه السلفاكير يا جماعة
ما عنده برنامج بتاع بناء دولة في جنوب السودان. أكرر، سلفا ما عنده برنامج لبناء دولة في جنوب السودان. سلفا ما عنده برنامج لخلق وحدة الاجتماعية بين المكونات الاجتماعية في جنوب السودان. ما عنده بروجرام ده. سلفا ما عنده رغبة في بناء جيش وطني في جنوب السودان. وانا كلام ده قلته امبارح. ليه؟ لانه لو سلفا بقى بنى جيش وطني، الجيش الوطني الانتماء بتاعه قاعد يكون للدولة، لانه العقيدة بتاعت اي مؤسسة عسكرية وطنية هي الدفاع عن الدولة، هي الدفاع عن التراب بتاعت الدولة، هي حماية المواطنين دون فرس. دون فرس. يعني لو سلفا كير ده عمل جيش وطني، هذا الجيش الوطني المهمة بتاعه الأولية بتكون، وين ماسي ويتكلم في الكلام ده امبارح، بتكون هي حماية شعب بتاع جنوب السودان دون فرس. ما في جيش وطني بيقتل مواطنين، ما في جيش وطني بيغتصب النساء والأجهزة والأطفال under age. ما في جيش وطني بيعمل حاجة ده. كويس. الجيش الوطني دائما لو في حرب مع المتمردين بفتش المحل اللي فيه متمرد وين، وبيخلي المواطن يكون بجنبه. كويس، يكون بجنبه ويخليه. سلفا ما عنده رغبة يعمل الحاجة ده، لأنه الحكم بتاع سلفا كير بتستمد على عمود فقري واحد جدا، اللي هي divide and conquer or divide and rule، اللي هي فرق تسد بين المجتمعات. النظام بتاع سلفا كير بتعتمد على التعبية بتاع القبائل وتعريض القبائل ضد بعض، انه دائما الحرب. عشان كده لو انت لاحظت from day one النظام بتاع سلفا كير اخذ الطابع بتاع الحيمنة القبلية. النظام ده اخذ الحيمنة القبلية، وده قاعد يكون نقطة بتاع خلاف بتاعي مع ناس كثيرين the way they justify او analyze الوضع ده. because في حاجتين، انت ممكن تحلل الواقع ده بالطريقة سلفا كير دايره. النخب القاعدة في جوبا ديل ونخب بتاع جين الاراوند سلفا كير من بتاع وعراب ديل، هم عندهم حاجة معين، يعني دايرينك انت لو كسياسي وجيت وحللت الحاجة ده بعاطفة، والله ده هاي ملا بتاع دينكا ودينكا ده ياهم مهمنين ودينكا ده ياهو كده، انت ذاتك انت وقعت في فك بتاع النظام. انا هسه لو جيت لحاجة ده داير ليه داير، لانه داير يوصلونا يقول لنا انه يس النظام ده بيتهيمن عليه دينكا، تلقائيا هو دينكا ولدو دينكا والفيل التريد بيشوفوا بيشعروا بخطورة، مش انه هنا زادنا ما عندنا ذنب، والله هنا بندافع لسلفا كير ده وسلفا ده بيقعد. واي؟ بيكوز وي ار ان دينجر وسلفا ده ما بيمشي، مش ده كده. لكن انت لما تيجي تحلله بتحليل سياسي بتلقى النقد. ليه؟ لانه الزول المظلوم والزول المجروح مرات الرياكشن بتاعهم بتكون از ديفرنت. انا قاعد اقول للجنوبيين يس يا جماعه في ناس مظلومين، مش لكن انت المظلوم اللي بيحصل ده بوليتكس. You will not go in your own favor. ما بيمشي باتجاه والعواطف بتاعك. You will not go like that. إنه والله نوير we are منين مسلمين وشلو ولاتوكا وباريا. No, it will not go like that politically. Yes, أنت كزول مسلم لما نشوف هنا بنقول كلام السياسي، أنت بتشوف والله إدوار اللي قاعد يقول سياسي، إدوار المفروض يجي يقول الكلام ده عريان، ما بيجيب نتيجة. إدوار بيجي ممكن تيجي تتكلم دينكا ده أو كير دايرو ذاته. ده النظام بتاع سلفا كير دايرو ذاته. because الخطاب بتاعك ده خطاب بتاع استقطاب، انت قاعد تستقطب للنظام. كويس. وده خطاب بتاع التعبئه السياسيه للنظام. ولذلك نحن كمعارضه دايرين تغيير. انا ادوار الشيخ داير تغيير. we want change in South Sudan. we want change. we want that regime to go. that why نحن دايرين نستخدم خطاب السياسي لإسقاط النظام بتاع سلفا كير. ده نقطه نمرة 2. ولغياب الرؤيه للنظام بتاع سلفا كير بتاع بناء دولة بتاع مواطنة. شوف لو سلفا كير كان عنده رغبة ده ما سوى كان بخلي سلفا كير يعترض تكوين جيش وطني في الجنوب. ما في فرق سبب كان بخلي سلفا كير ما ينفذ الاتفاقية بتاع 2018 مع دكتور رياض مشار. ما في سبب. الحرب الآن ونينا جايين نتكلم فوق بعد شوية، الدائرة الآن في جنوب السودان الحرب خلقتها النظام بتاع سلفا كير. The SPLM-IG, the one created the war. Today, they want to blame war on SPLM-IO. إنه ده ناس رياض مشار. لا. كلامنا ما صح. كل زول في جنوب السودان, you guys have to take it clear. عشان كده responsibility
مسؤوليه بتاع اصغار نظام سلفاكير ده مسؤوليه بتاع 64 قبيله في جنوب السودان. ده ما مسؤوليه بتاع قبيله واحده زي ما سلفاكير الان بيستهدف إثنية واحده من ما بدا من يوم ذاك من ناصر. مش let us be honest and be frank جنوبين. The responsibility بتاع change removing regime of Salva Kiir, it is the responsibility of all 64 tribes في جنوب السودان. مسؤوليه بتاع 64 قبيله. كويس؟ لازم انت لو داير تغيير، otherwise انت داير تكون عبد، you want to be slave to the Kiir regime. إلا داير تكون slave, you want to be slave to Kiir regime لنظام بتاع سلفا كير. يس تكون slave كيف؟ انتوا قال السليفري ده مينينج معناه شنو؟ انت لما تكون قاعد ما عندك مرتب، ما عندك مرتب لمدة سنتين، يا اخي خليك لمدة سنتين، يا اخي شهريا ساكت. لو ما عندك مرتب لمدة شهرين وانت قاعد تمشي شغل من دون قروش، ده معناه شنو؟ ده سليفري. انت بقيت سليف، انت بقيت سليف to نظام بتاع سلفا كير. Let us ourselves simple question. النظام اللي قاعدين ده النظام بتاع سلفا كير، are they having money? Are they eating? Do they have access to the money في جنوب السودان? Yes, they have access to the money في جنوب السودان. Otherwise يالهم اللي قاعدين هسه في نيروبي سكرانين they are moving around مع يال بتاعت كل الدول الافريقيه ديل، والعربات الراكبين والقروش اللي عندهم وراها جايبينها من وين؟ جايبين ناس الوزراء بتاعتنا في جنوب السودان والشعب بتاعنا متشرد بيتفلوا بيعملوا عيد ميلاد، عيد ميلاد وزراء بيعملوا عيد ميلاد. واحد تلقاه كرشه تقدر له بكره عاملين كرش، تلقاه ماشي. انت زار لما تخجل تسال نفسك الحامل ده راجل ولا مرة؟ هسه شوفوا الوزراء ده هسه ما قاعد يسال نفسكم جنوبي، تسال نفسكم كده let me ask you a question. العامل ده المرة ده ولا ده راجل؟ كويس؟ I don't want to mention name, just I want to put it broadly like this. للوزراء ديل ده الوزراء ما عندهم ذمه وما عندهم كرامه وما عندهم انسانيه، ودول ناس امتيازيين وما عندهم ذره بتاع الاخلاق، ذره كده جامه كده صغير كده جامه طين كده بتاع الاخلاق ما عندهم الوزراء ديل، ما عندهم. because your nation your people are suffering. شعب بتاعنا they are suffering in Juba. have a good example. امشي جوبا ده الليله تمشي جوبا ده 3/4 بتاعت الناس تلقاهم منتظرين قاعد لافين في محلات بتاعت فضلات بتاعت بقايا في سوق جوبا. ليه؟ لانه just the only way of survival. بيجي هسه واحد قال لي امبارح، قال لي اي دول هسه المطاعم مش زمان بيكون بيعملوا جاربج بين برا كده مع الباب برا بتاع المطعم، حاجه اللي بيجي هسه بيعملوا انسايد. ليه؟ لانه زاروا الناس الشغالين زاروا بيجي انترست انهم زاروا الفاميلي بتاعتهم في الهوم هناك whatever they are getting is not enough. So you will take التراش ده البقايا دي الفضلات ده انتوا بتشيلوا البيت بعدك تفرز البتاع ده تفرز whatever you take the good of them و you eat them or you share them with ناس التانيين في البيت وكده. لما تطلع ده الوضع، ده المستوى المرحله اللي وصلتنا له نظام بتاع سلفا كير. ده المرحله اللي وصلنا له حكومه بتاع سلفا كير للشعب بتاع جنوب السودان، انه جرد الشعب بتاعتنا من الانسانيه بتاعتهم بما فيهم المثقفين الناس المتعلمين. الليله ده ما بتقدر تميز بين الزول المثقف والزول المتعلم والزول القرا والزول عنده كواليفيكيشن. لو ما عندك جود جاب بالذات الناس اللي ما لاقين شغل ديل والما عندهم واسطات وانت قاعد شغال مع نظام بتاع سلفا كير يو ار فيكتيم. انت في تايتل ده تايتل بتاع انك جردوك من الانسانيه، تبقيت ما انسان. لما تكون يتم تجريدك من انسانيتك معناه شنو؟ معناه يجردوك من القيم بتاعك الاخلاقيه. لما يبقى الليله مثقف بقى متسول، كل الناس دي في جنوب السودان تحولوا لمتسولين. وتجيني ده انت زارك تعبان تقول لي سلفا كير يقعد فور وات؟ انت ذاتك الشحات ده والجعان ده وبدوك تليفون ساعدوني، انت اين قوي شحات اين قوي انت قادر تدوك تليفون والله انا بعرف فلان في امريكا في استراليا والله انا ماشي للزول في سوق جبر ارسل لك قروش. لكن لما نجي نقول لك كل كير ده يمشي تقول لا كير ده ما يمشي. لاحظتوا المشكله وين؟ وانت يا شحات عندك قدره وقوين you will call somebody and you will need to be supported. But when we tell you the problem is not انك you call somebody ساعدوني no. The problem is النظام ده. المشكله في نظام القاعد الجاسم على صدوركم ده، القاعد في راسكم ده والقاعد في ظهركم ده، وبيفتنكم كقبائل وبيجيني ديالكم ما في مرتبات وبيموتوا وبيجيبوا جرحى
كويس بيجيبوا جرحى بيكونوا راكبين هنا انت بس نازل they warn you انت لما تكون قاعد حي ماشي على قرانك ودوك بيبور ولا ودوك ايود ولا ودوك جنجوله دناس جنجوله وضربوك وجيت محوق وجرى بتاع كبير انت بتكون قاعد زي كلب بيكون راقد زي كلب في بيلفام في مستشفى العسكري هنا في جوبا they don't care even العلاج بتاع التعبان ده بدوك لو ده تكون قاعد دينك طالع تقعد تكوري في مستشفى لعدي براك ناس بيتكم زار يكونوا تعبانين وبعدك لو ربنا شفاك وانت قدرت تطلع it is okay بعدك nobody care anymore ما في زول there is nobody care about you لو قطعوا كراك قطعوا يدك انت بتكون بعدك disability خلاص انت بتكون بعدك شحات وتلقى نفسك انت قاعد لما كنا بنقول لك انه اسمع وانت لسه ماشي على كورينك why do you need to fight why did you need to die انت بتخدم نظام عشان النظام ده يكون قاعد انت بتخدم نظام عشان سلفاكير يكون قاعد بأسرة بتاعه سلفاكير مع أسرته they continue looting the resources بتاع جنوب السودان الليلة ده انت شفت يا دولة شفت لكم يا دولة في جنوب السودان الدولة الرئيس بيجيب بيعين بيته ويجيب يقول لك اسمع بيتي ده ما اعرف شنو سبيشال وات ايفر في مواسم بتاع رئاسة الجمهورية ليه؟ لأنه ده استراتيجية بتاعت صنع استراتيجية بتاع تدريب كويس استراتيجية بتاع تدرج لأن السلطة ده بعدها تحولت من سلطة ملك للشعب بتاع جنوب السودان إلى السلطة ملك لأسرة بتاع سلفاكير ده أسرة ما عنده علاقة بجين we tell this we put it clear forward عشان الدنكاوي انت تعبان ده وسلفاكير قاعد يغشك يقول لك ده حكومتك بنقول لك ده ما حكومتك يعني الليلة ده we are going well this is not your government this is Salva-Kiir government والناس الدوس are defending Kiir government they are beneficiaries of that system ده الناس المستفيدين عشان كده قاعد نقول الابرياء اللي بيتم استقطابهم ديل كويس اللي بيتم استقطابهم نقول لك اسمع انت شيل سلاله شنو وده كلام انا قلته امبارح لاخواني من يال تشالا قولوا ان بيستقطبهم وسلفاكير بيستقطبهم ديل لما شالوا سلاح عشان تشال بنشال وينو بنشال الليله ده ياو جايبينهم مشي دوم وعرب ياو جايبينهم مشي بيموتوا في جنجوله ومهاتهم ياو لسه قاعدين في يونس ملكال تشالا ده ما موجودين في اراضي بتاعهم they are not protected so why do you pick up the gun وبتنتوا زي ده you guys بتنتوا بشكل زي ده you guys will end up like that now how we correct this this thing will just be corrected one way to go ما عنده لف دوران ولا جاي قدامنا بس خيار واحد بس كلنا كجنوبين اي زول في جنوب السودان you need to wake up الحرب الماشي اسي دي ما حرب ضد قبيله دي حرب ضد نظام بتاع سلفا الحرب ده ضد كير ريجيم anybody you should take it very clear ونظام بتاع سلفا كير it need to go انتوا لو دايرين تبنوا دوله في جنوب السودان فيه الاستقرار دوله بتقدم خدمات في سلام في امان والبلد ده ما يتفرتك كويس نحن محتاجين كلنا كجنوبين نقوم فوق نقول هذا النظام لا يخدمنا باي شيء نظام ده طلع ديننا نظام ده شرتنا نظام ده وصلنا لمرحله بتاع انه there is no difference between a dog and human being في جنوب السودان tell me الليله في الجنوب كلب ذاته احسن بين انسان لانه كلب ده جالس انيمال لان ممكن يمشي اي جنب البيت يكون راقد برا كده يدو اكل ولا كلب ممكن يمشي كان شاف اكل بعينه ممكن يقرا يشيله كان بيك ات اب and run away كويس it's not like human being وعندهم a lot of option كلاب ده they can eat but شو الوضع بتاعنا الليله في جنوب السودان امشي شو الوضع في المستشفى بتاع الاطفال بتاع جوبا شو الوضع في مستشفى جوبا شو الوضع في المستشفيات الثانيه الزول اللي ما عنده قروش بتكون راقد زي كلب في مستشفى جوبا التعليمي ده ولا في زول بيشتغل بيك لا في علاج لا في شنو لو ما عنده قروش nobody cares about you ده ما الوضع اللي قاعدين فيه الليله كدوله ده الوضع اللي قاعدين فيه كدوله ده الوضع اللي قاعدين فيه كشعب اذا how do we get out of this عشان كده ما يجي يقول لكم والله ده قبيله بتاع النوير ناس دايرين يشيلوا السلطه ما في دايرين تغيير we want change في جنوب السودان نحن حاربنا جلابه عشان نبني دوله بتاعت كرامه نعيش فوق كبشر ده السبب اللي خلانا كجنوبين نرفع سلاح في 55 وجينا رفعنا السلاح في 83 ما رفعنا السلاح عشان شرذمه شلاليه من الامتيازيين عافنا من النخب يكونوا قاعدين وجاسمين على صدر شعب ما عندهم رحمه بانين كرش كبيره واحد تلقى له شايل له 3 موبايلات حرامي ما نافع والشعب ده متشرد ده ما دوله لينا رفعنا جلابه زول ما كان بيعمل الحاجه ده
جلاب الكونا بنقولوا جلاب ده ناس كعبين they was not doing this الليله ابنا جلدنا قاعد يعملوا له شعبهم كويس. وبالمناسبه before I go forward انا قلت يوم ده النظام بتاع سلفاكير قاعد يستخدم ناس. نظام بتاع كير ده بيستخدمك زي كوندوم وبعد ما يستخدمك وبيدعك وده الحس هو قاعد يعمل له is actually infiltrated اونلاين وبعد شويه they will throw it away. They will throw him away. Done. خلاص. You use him. And you wash. ده مش نظام. وينه أكولكور وين الليلة؟ أكولكور ده مش هو سبب نظام بتاع سلفاكير؟ اطلع ديننا كلنا في الجنوب ده مش أكولكور؟ خد سيستم بتاع CCTV سيرفيليان في كل المحلات في فنادق في بيوت بتاع الناس في حمامات وين؟ ده أكولكور عشان راقبوا الجنوبيين. جنت انا قلت الكلام ده قبل كده قلت له one of the worst record بتاع الكولكور في جوبا ده انه في اي بيت دنك في جوبا الكولكور جنت فوق بتاع security to monitor لانه ما ده بالنسبه للنظام بتاع سلفاكير جين they need to maintain their support لكير regime for system to continue. عشان كده اي دنكاوي كان بيشوفوك انت خطر يا you kill يا you run away if you start criticizing الرجيم بتاع سلفاكير. that is the truth. مش ده حقائق ده كان الواقع. we talk about it here. مش الكولكور وين الليله؟ الكولكور في سجن. في زول فيكم يتخيل وان ده انه الكولكور راح يكون في سجن؟ في زول؟ ما في زول. ما يتخيلتوا حاجه ده لكن هنا يتخيلناه. في زول كان يتخيل انه ملونج ده وان داي هيلقى نفسه برا وكد ويصل مرحله بصفقوا له كينج بول هو كينج بول ايزول مولونج ده نمر راسه كبر وخلاص بقى خلاص يعني عنده باور بتاع وات ايفر. كنا قاعدين في جوبا اوكي. وين مولونج الليله؟ از ريبل قاعد ياو في نيروبي. از جود وطلع شاطر قال انا ماشي لعلاج لانه بيعرف انه كير ما كان بخليهم وكان بذلوا وبهينوا وتتمرمط لانك انتوا ما بتفهموا. لما بنقول لكم انه هذا النظام بتاع السلفاكير ده you guys need to stay away from it. The only way for all of us as South Sudanese to build a stable country البندوق صدرنا هنا ده بلدنا this كير of سلفاكير have to go. نظام بتاع كير ده it has to go. ما في two option only. لو إذا انتوا دايرين دولة الجنوبين إذا أنتوا دايرين دولة تعيشوا فوق بكرامة ما في قبلية ما في محسوبية ما في whatever this كير لأنه السيستم بتاع سلفاكير the origin بتاع القبلية والديفيجن في جنوب السودان. and you can tell me you will reform it. ده كلام كنا بنتكلم فوق مع رياض مشار قال ريفورم وده قام شال قال ريفورم بتاع شنو يا زول you just كلام ساكت. how can you reform? you will be able to reform النظام بتاع سلفاكير ده كيف؟ رياض الليلة ده في السجن. we told him he did not listen. وين؟ الليلة في السجن. because I'm not so fine. Did he listen? كير الجال باجة تعليم بتاعه تعبان ده ما قبل تنيوه قاعد يقولوا لك تعليمه تعبان ما نفس كير ده تعليمه تعبان لكن ناس قاعد يفكروا كيف يا ناس لسه مطلين دينكم كلكم طلين دين جنوبين ده كلكم هسه ده ما يا النظام بتاع سلفاكير and we are joking ما متعلمين الناس زي شنو والله شنو يا ده we can see that. قلنا لكم يا جماعة عملوا حسابكم وما تقول لي انه انا دنكاوي والله انا دنكاوي and this our government rubbish nonsense لانك انت ما فاهم جاهل. انت الدنكاوي جاهل يا بيجي بيقولوا we are denka and this our government nonsense. go and talk to شنو you being blind fool by corrupt elites. that is not your government and that's why they will use you like Molong. Kir will use you. After he use you he will humiliate you and after that he will trash you. لو انت طلع زول شاطر بتجري برا بتكون زي ملون كده تكون قاعد في نيروبي. عشان كده قربينه لما طلع شالوه برا مشى اتمرة طوالي. ده نفس الخطأ اللي عمله بيتر بيار وكده كنا بنقول له والله this our government generation exit وشنو كلام الفارق ده وماشي جوبا. قلنا له because he thought he جين he's son of جين. قلنا له اسمع you guys need to think how this regime thinks. مك ما في اتشنم مك ويبغن مشى قبضوك سجن لانه ما فاهمين السيستم ده كيف.
how system run the country. Now أكولكور وين؟ أكولكور في سجن في جوبا، وخطر خيره كان لو ما زول قوي وبنى بيت فيه يعني بنى بنيان قوي جدا كمدير بتاع جهاز الأمن. أكولكور كان مات قبل 6 شهور ولا 7 ولا قبل سنة، وكل زول يجي يقول لي دورت كذا. مال الميشن اللي كان ماشي بيت بتاع أكولكور is to kill him. كويس؟ is to kill him. ده كان الميشن. they fight لهذا واخته مات في البيت، ولد الصغير اللي كان ما اعرف 16 ولا 17 سنه داك they kill him في البيت مع كولكور. يعني تفتكر لو طلقه ده كان وقع في كولكور كان كولكور هاي كان مات. anybody you have to learn. all you have to learn that it is still you have time. General, listen to this what we are saying here, my brother. Listen to this and be careful and try work yourself out of it, because you are next. You are next. Can anybody tell me today you will be better than a Kolkur or a Paul Malone? Huh? Can he say that? No. Today a Kolkur being humiliated. a Kolkur الجداد في جنوب ده بخاف منه، خليك من البشر. ده منو ما كان بخاف من الكولكور في جوبا ده. ما كان في فرق بين الله وكولكور في جوبا. لكن الله زار ما كان وازلا كولكور. للديكتاتورية بتاع كولكور والاستهداف والقتل والتشريد والقبض والاغتصاب والتهذيب كولكور كان بيعملوا للشعب بتاع جنوب السودان. Where is him now؟ وقاعد يجينا هنا في كلام هاوس. I hope he is watching. I hope you are watching this live video and you learn from it. أي زول after you being humiliated لو أنت قدرت تطلع تعال برا أبقى زول بتاع تغيير. You have to learn إنه change is very important. نبني system. أنا بنبني دولة. نبني دولة اللي بيحترمنا. نبني دولة بيحترمنا. أنا كيدوت أنا بخدم الدولة ده، كان الدولة ده أنا فشلت في الخدمة بتاع الدولة، أنا مش بقعد في بيتي بشرف وكرامة. مش بتبني دولة بتاعت شخص ترفعوا الشخص ده كله في ظهركم، شايلين سلفاكير في ظهركم ليل ونهار زي بعض الأغبياء بيعملونا في السوشيال ميديا. لكن when he finish use you will trash you زي كلب. بيجاك زي كلب وتتزل زي كلب. ليه؟ لازم تعرفوا حاجة ده كويس. وكلنا بنقول عليكم هنا يس يقولوا زول يقول لي إدوارد الليلة ده إدوارد ده قاعد يشتم وبقول أنا ما قاعد أشتم، أنا قاعد أديكم خطاب سياسي، أنا قاعد أقول لكم المؤلم اللي لازم تسمعوه كجنوبي كلكم، عشان ما يجينا زول هنا والله سلفاكير وكلام فارغ اللي انتوا بتعملوا فوق ده. This system have to go. نينا دايرين نقول نبني دولة اللي انت لما تختلف one day لو جنرال توماس بيجي رئيس بتاعت الدولة ده وانا بقيت زول شغال في الحكومة ده وزير اختلفت معه، انا مش بقعد في بيتي بشرف. مش يقول لي يا ادوارد امشي اقبضوه وزلوه وخلطوه في اقامه جبريه وكلام الفاضي النظام بتاع سلفاكير بيعمل. Did you see where I'm coming from? Did you get it يا جنوبين؟ and we don't go far away. ما نمشي بعيد. We have just example هنا. هنا example two example بتاعت جنرال بول مالون واكزامبل بتاعت أجدا example بتاعت كولكور. The last example we continue with our topic. The example بتاعت بولميل غشاو السلطة غشاو. كلمناه هنا قلنا له يا ولد، مش قلنا أنا قلت له كلام ده هنا في اللايف فيديو ده، قالوا الناس يدوروا ناس عطالة وقاعدين في الويست. هنا ما عطالة، we are hard workers. هنا دل we are hard workers. ونينا لما تلقونا في الاونلاين زي ده because we love that country. We love that country and we sacrifice for it. And I want to see a country like a دولة أنا قاعد فوق ده before I die. أمريكا أنا قاعد فوق ده والكهرباء أنت شايفينه ده ما بناه الله. ما الله يوجه ولا الشيطان يوجه من فوق بناه لأمريكان. This country was built by Americans. بناه ناس. They work hard for it. They sit down. They think for it. They said, this country, we have to move forward. عشان كده جون كينيدي قال ما تسأل نفسك إنه أمريكا قدم ليش شنو في one of the speech بتاعه. Don't ask yourself
امريكا ده عمل شنو؟ اسال يور سيلف ككونسيرن كسيتيزن كريال سيتيزنز انا قدمت شنو للبلد ده؟ نحن عندنا ابيلتي نبني جنوب السودان بلد كلنا نفتخر به، مش bunch of idiots حراميه ما عندهم اخلاق ما عندهم مبادئ لصوص غير يعمل لهم كرش وشايلين موبايلات وتلفونات وياكلوا مال الشعب وتيجي تقول لنا الناس اننا فشلنا في بناء الدوله. الدوله بتبنى بفرض بتاع القانون، الدوله بتبنى باكاونتابيلتي، الدول بيبنوا بالشكل زي ده. الدوله بتبنيه كرئيس انك ما تمارس المعصوبيه تمارس الغبليه كرئيس. لكن انت الجنوبي اذا كان القبليه في جنوب السودان بيمارسوا رئاسه الدوله، انت متوقعين من دومينيك كوي والمنيان شنو؟ الزول المواطن البسيط انت متوقعين منه شنو؟ ولا جوك ده انت هتوقع منه شنو؟ اذا المؤسسه القبليه في جنوب السودان بتمارس في رئاسه الجمهوريه، مكتب بتاع الفاكر ما بتلقى المكتب ده انه رمز بتاع جنوب السودان، بتلقى الماجورتي الكلهم القاعدين سلفاكير جايب لنا ناس واراب 99 و 98% من واراب قاعدين في رئاسه الجمهوريه، تلقاهم الوليو وكده ينقع وكلام الكثير. انتوا هتوقعوا شنو من الجنوبيين؟ ده الرئاسه بتاع الدوله اللي بتحكم 64 قبيله، الكل اللي بنشوفه ده الرمز بتاع سيادتنا هنا كجنوبيين، وتقول لي we are building a state. Are we serious? Are we serious? Rubbish. We are not serious. جنوب ده نبنيه في زول هيجي نازل قاعدين ما تقولوا جنوب ده حتى قاعدين في روم في كلاب هاوس والقاعدين شير اللايف فيديو ده، في منكم في رئيس وطني بيجي وبقعد في كرسي ده وكلنا will stand up we clap our hand for him. رئيس لما نقول ليرني شارع مش يقول ليرني شارع لبارغزال عشان الوايد عشان متيانغانيور يجي يلحقوني شانان لو انا موتى. هو بيبني شارع بوصل الشارع ده لتوريد ليه؟ نوصله الاول حاجه لتوريد لان عندنا ذهب، عندنا موارد في توريد بتغذي الاقتصاد الوطني خليه يخش جبهه. بنوصل الشارع ده نبنيه ليامبيو لانه يامبيو عندنا ريسورسز وعندنا كونكشن في حاجات كويسه to other countries. نبني الشارع ده، نبني الشارع لبنتيو لانه بنتيو منطقه بتاع الانتاج بتاع النفط نربطه بعاصمه بتاع جنوب السودان، وكذلك جنجوله وكذلك على النيل. مش عشان انا داير يا الجين يجي يساعدوني كان انا ضربوني نبني الشارع تقول انا داير تبني الشارع. انت ممكن تبني شارع لعويل اذا انت انشات ورجعت مستقبل المصنع بتاع انتاج الرز. ليه؟ لان يا دايرين انتاج ده يصل جوبا ويصل لباقي مدن تاع جنوب السودان، بنبني له الشارع ده. الشوارع بتبنى بهذا الاسس لكن ما بتبنيه باساس بتاع زول عقليته عقليه عسكريه ديكتاتوريه وداير بس تفكيره بس عشان يقعد في السلطه ويبي بروتكتد. اخيرا اين بولميل؟ ما قلنا لبولميل هنا لما جاء متعجرف قاعد يتكبر. I hope you watching this live video يا بولميل. كلامنا انا قلت لك هنا، انا قلت له الزول ده ما عنده تجربه سياسيه، ولد ده ما عنده تجربه لانه كان متقطرس متعجرف يتعالي علينا. قلنا له اسمع هوي تقاعد تلعب تقاعد تتعامل مع نظام ديكتاتور. انت قايل لكم سياسه اللي لقينا وين؟ وانت قاعد جينا كده طوالي كده ووب زي ده هنا قاعدين في السوشيال ميديا وي ار بوليتيشن باي اكسلنت. نو مارسنا السياسه ده وعرفنا السياسه كعلم وكفند. عشان كده قلنا لبولميل يوم ده لما هو كان بيجوط هنا ده قلنا لبولميل لا يا بولميل يو كام داون. جه شغال تهديد شغال ارهاب ومشي اسفي لما سميروا كلامه جينا قدمنا له النقد هنا وجاء حدد لما قدموا له النقد قال انا بقفل الانترنت. معه زول اسمه لامبوز لما كان امين العام بتاع الحركه الشعبيه they team up against people of South Sudan. الحركه الشعبيه وده امين العام بتاع الحركه وده كان سكرتير الاول لشنو كده في الحركه الشعبيه واللي هو في جهاز امن الفريق. قلنا للامبوس يا لامبوس لو نسيت خلينا نذكرك، ممثل بتاعك في خرطوم بتاع الحركه الشعبيه جنرال ماسيو لما رفع العلم بتاع الحركه الشعبيه في النيلين وخشبه السجن. العلم بتاع السودان الجديد كان بقول سودان جديد الماني ديمقراطي حريه كرامه سلام وعداله ومساواه.
ده كان الشعار اللي كان بيرفعوا للحركه الشعبيه. انتوا لو ما عارفين ارجعوا لكوادر زي ده، خليه اسالهم قول لهم مشروع حركه دي شنو المفروض تنبني، وشوفوا هسه انت بتعملوا شنو للجنوبيين. انت بس بول مال دي يقدموا لك نقد بس تكوري تقول انا ماشي نقفل الانترنت. ترامب بتاعنا في امريكا ده بس بيقولوا دين ما قفل الانترنت. جو اند ليسن اونلاين، شوف ناس بيقولوا شنو لترامب. قفل لنا انترنت هنا في امريكا because you feeling a threat of criticism. لكن this is what Bulmel and Boslam they did to the people of South Sudan. وبعد كله they reached into agreement and they shut down the internet في جنوب السودان. ده حريه بتاع التعبير بتاع الشعب بتاع جنوب السودان، ده ديكتاتوريه. وقلنا لك اقول انت بتعمله ده والله سلفاكير راح يطبقوا فيك. كلامنا ما قلنا له هنا، قلنا له الاهانه والانتميديشن بتعمله لنا ده والله السلف ده يطبقوا فيك. وفعلا سلفاكير ما طبقوا في بولميل. مش سبق فيه النظريه بتاعت تي جي اكس، جو اند ريد اباوت ات، ولا النظريه بتاعت فيثاغورس. ده طبق فيه نظريه اسولا رجع والانتقام، نظريه ايسولا رجع والانتقام في بولميل. strip him off completely. ده ما حصل في تاريخ بتاع البشريه انه فريق to be stripped من فريق لجندي. ده انا زاد ده ما شفته ذاته. معلش لو زول عمل انقلاب بدو طلقه بالرتبه بتاعه ده، يعني ده اهانه زاده للدوله ذاته. انا ما يعني كيف فريق لجندي ويكون تقول لي ده فريق وسط عساكر يقول لي ده ما حصل. انت بتشيل له سال العام كان جردته بتنزله يمشي يقعد في بيته، شيلت الرتبه ده منه كان هو يرتكب جريمه بتحاكمه وبعدك تمشي يقعد في بيته. لكن تجرده من الرتبه بتاع فريق وتبقيه جندي ويكون قاعد مؤسسه عسكريه، ده نيفر هابن في عسكريه. لكن ليه شغل بتاع ميليشيات، شغل بتاع ركوب راس، شغل بتاع زول خلفيته عسكريه سيفل. كويس. حكومه بتاعنا كانت بتاعتك. كويس. ده ما حصل. وانا عشان ده اختم وعشان بس اشغل الاصوات بتاعت تجويق وندي فرصه للناس. لكن ده كل مره بنقول لكم انه سلفاكير ده اتهزوا من قبلكم، تعلموا من قبلكم، والجنوبيين ما قاعد يتعلموا. وده نقول له يا اولي اتعلم من بولميل ودمية، اتعلم. This guy be careful, you are the next. You are the next. ده الأنظمة الشمولية والديكتاتورية، ده طريقة اللي قاعد تحكم بها. بولميل الليلة وين؟ بولميل يوم داخل بيجي بيحدد فينا هنا في جنوب وما عرف، وقال ما عرف رياق مشار ووايد عامي ده توريس اورجنايزيشن، والرياق ده لازم يدخلوه سجن وما عرف وانتوا الجنوبيين، وقال ما في حركة تانية في جنوب السودان، ما في غاية إلا سلفاكير بس. مطبلاتي وين الليلة يا بولميل؟ انت وين؟ قاعد في السجن بتاعك مسجون في البيت. وركب سرج بتاعت فساد، عين مرته قال ما عرف مستشار شنو كده اول في وزارة عدل، فساد بتاع النخب اللي ما بيخجلوا اللي ما بيعرفوا الدوله. انا زول زي ده ولا زول زي جوك ده ولا زول زي دومينيكا كوي قاعد وليين ماسيو، تجي مرتك تعينوا في وزاره عدل يا عشان انت بقى عندك سلطه؟ ده بيحصل وين؟ لكن لانه ناس ما عندهم تربيه سياسيه، ما عندهم تربيه بتاعت اخلاق، لانه السياسه مع الاخلاق بيمشوا مع بعض. يعني هسه انا اقوم مرتي اباني ده عشان because it was the voice of the people forum ابقي واقول لي والله because هي اباني تتعين في المنصب كده ده هنا بنبني في الدوله. ده اللي ناس بولميل بيعملوا للجنوبيين. ويتنقوا قال انا جيل الشعب، والله جيل الشعب الزري بلاش من الشباب الزري، لانه فرق بينك مع قبلك ما في فاسد. but good job سلفاكير، قاعد نقول لكم انه انتوا خلوا بالكم من سلفاكير، انتهزوا من سلفاكير. سلفاكير ده بمرمطكم بيجيبك وبيستخدمك، وبعد ما يستخدمك ببلك بيشتغل فيك بل مش هي جوك مش كده بل بس. Kir will bring you, he will use you to maximum. He use you يستخدمك في اجندته وبعدك يبلك.
كويس يبلك ويهينك لو بلاك ساكت بل البسيط ده معلش يبلك وبيهينك كويس يقعدك في البيتك تكون قاعد مسجون تكورك وبعدها يستعدفوا قبيلتك منطقة تجاي منه ما قبل كم يوم الناس أويل قاعدين يستعدفهم ملون زمان من ملون اتمرد قتلوا ناس أويل ده نظام اللي دايرينه ناو بولميل يوم داك ناس أويل بيدفعوا ثمن because of أويل ده قالوا لسلفاكير جيب لنا بولميل لنا رئيس ما انت براجع سلفاكير جاو جبته لو انت اختلفت مع بولميل أويل ذنبه شنو؟ انت اختلفت مع ملون ذنب يا أويل شنو يقتلون أبرياء. شفتوا النظام بتاع الحكم بتاع سلفاكير كيف؟ المهم خلوا بالكم يا جنوبين، خلوا بالكم يا شعب بتاع جنوب السودان. انا داير اقول لكم من قلبي انا I'm very honest with you guys. جنوبين انتوا دايرين دولة فوضى اللي انتوا قاعدين تعملوا فوقه ده خلوه. قبلية اللي قاعد تمارسوا فوقهم بلا منطق ده خلوه. ده كله سياسات بتاع النظام بتاع سلفاكير. قدامنا خيار واحد بس. We need to come together كشعب. We need to come together كشعب. We need to come together كشعب بتاع جنوب السودان. This regime of Salva-Kiir it has to go. انتوا اللي دايرين دولة. لكن انتوا لو استمرتوا بالغباء والجهل والقبلية ولا مبالاة الجنوبين فوقه ده وتعينوا للحق والله دي يا اخي النوير يا قاعدين شاكلوا يا اخي النوير ده بتاع مشاكل يا اخي. والله اكواتوريا ده الناس دايرين انفصال يا اخي. You guys will remain like that. وسلفاكير ده بهينكم وبذلكم. وسلفا ده في النهاية هيركب بيدو الكرسي ده. ولما تتمنمن بدوك طلقة في راسك. كان ما دخلوا سجن بدوك طلقة في راسك. كان قلت رأي مغاير بيطلعوا دينك. لأن انتوا قبلتوا تكونوا عبيد للسلفاكير وأسرة بتاعه. لكن أنا ديل نموت أحرار. بنموت أحرار هنتكلم في السوشيال ميديا لعد يوم القيامة، لعد يوم الساعة، لعد القيامة يقوم بنعرض نظام بتاع سلفاكير. حتى لو موتنا خارج جنوب السودان بنموت بشرفنا. ولنتوا ديل قبيلة تكونوا عبيد للنظام بتاع سلفاكير وتموتوا انتوا زاركوا هتموتوا من قبالنا. لأنه because you don't have any good nutrition, you don't have any food, you don't have system except few elites الناس اللي شايلين البلد. 3/4 ده كله بنموتوا قبل عمركم. لأنه كان مريض ما في مستشفى بعالجك. لو ما انت قروش عشان يودوك ان ولا يودوك وين انت بتموت في جوبا ده. بتموت في مستشفى جوبا زي كلب. ومباري انت كله قاعد تعرف عن سلفاكير. لما تمرض سلفا ما بيجيك لأنه ما بيعرفك. ولا امين العام بتاع الحركه الشعبيه بيجيك لانه بيعرفوك. They don't care about you. Even they don't give them about yourself. إذن خلونا نبني دولة ونجيب نظام المنتخب اللي بنحاسبه. برلمان بيحاسب رئيس. مش رئيس ديكتاتور ممكن يحدد البرلمان يهيل البرلمان في أي وقت وديره. المهم أنا مشيت كتير. تعلموا من تجربة بتاعت بولميل. زي القصة أنا قلت قبل كده هنا ده. قصة بتاعت عسد وزيد والثعلب. زيد والأسد والثعلب مشوا للصيد. لما مشوا للصيد قبضوا 3 غزلان. 3 غزالات 3 حيوانات. ناو 3 غزلان لما جابهم أسد قال لزيد يا زيد اقسم الوجبه ده بيناتنا 3. الزيب لانه حيوان غبي وجاهل ومتخلف قال طبعا هنا ومطبق نظريه بتاع العداله. نظريه العداله في تقسيم. عمل شنو الزيب؟ قال يا ملك الغابه هذا الحيوان الكبير ليك انت وهذا المتوسط لي انا وهذا الصغير لذاك المشاقب الصغير الذي يدعى الثعلب. يعني ده زول صغير خليه ياخذ سمول ياخذ الاكل الحيوان الصغير ده. عسد غضب لانه ده زول قلبه كبير زي سلفاكير كده وناول لك رب كف للزيب و immediately he sent
زيب to God رسل ربنا طوالي مات. ها أسد قام قال لي يا صالب تعال يا صالب. صالب جا قال اسمع اقسم الاكل ده. الاكل ده لما دول صالب عين كده قال اسمع الراجل ده قلبه كبير، لو انا حاولت عملت خطا زي الزيب اللي عمله ده انا بضرب في 60 داية I'm going to be dead. So what I should do قال اسمع let's use the tactic بتاع survival. قال how we use it. قام قال لأسد يا أسد يا ملك الغابة الحيوان الكبير ده فطور بتاعك. قال تمام. والمتوسط ده غدا بتاعك. قال تمام. والصغير ده بتاع العشاء. قال very good excellent. قال لي وصفق له قال ده توزيع تمام جدا. قام سأل لكن قال انت هتاكل شنو؟ قال انا لما تاكل الحيوان الكبير ده اللي بفضل وراه انا باكله. انا will go like that لعدي مع عشاء. قال تمام. قام سأله قال لي اسمع انت زول ذكي جدا، من اين تعلمت هذه النظريه العادله في التقسيم؟ قال له انا تعلمت هذه النظريه العادله في التقسيم في الضربه بتاعت الزيب. اسد قام ضيق كويس. ناو كلامي ده انا داير اقوله لكم انتوا قاعدين مع سلفاكير في جوبا، كلكم اللي قاعدين تشاهدوا لايف فيديو ده، اي زول جنرال مع سلفاكير واي زول وزير مع سلفاكير نهايتك دائما بتكون زي النهايه بتاعت الزيب. اذن انتوا لو دايرين تبنوا دوله نبني دوله يكون فيه هنا شرف وكرامه، ومي وزير يكون قاعد لنا 20 سنه في منصب زي بتاع ابوه وتكون قاعد في حكومه زي حكومه بيتكم، ده حكومه بتاع الشعب بتاع جنوب السودان، والمناصب ده مناصب بتاع الشعب بتاع جنوب السودان. It is just temporary. يدوق له بعد كم شهور يشيلوك برا ولا كم سنه تتشال يجي زول تاني يقعد. We continue giving service to the people of South Sudan. ده شغل دوله ونينا دايرينه. We have to be honest with ourselves. دولة زي ده دولة فيه سلام، فيه عدالة، فيه مساواة، فيه ديمقراطية، فيه حرية. الدولة ده لو this SPLMIG as a system لسه قاعد you جنوبين will keep dreaming. انتوا هتكونوا قاعدين تحلموا وفيديو بتاعي ده قاعد and you guys will come and listen to it in 5 years. لو انتوا استمريتوا بالطريقة ده وسلفاكير طبلتوا ومشيتوا قال الانتخابات الوهمية سلفاكير قاعد يعملوا هسه وانتوا صوتوا له وسلفاكير رجع قاعد في الظهر جنوبين تاني، جنوبين will continue suffering. وانت ما هتقدر تقول لانه الاجهزه الامنيه ده وما تحلموا بالديمقراطيه وما تحلموا بانتخابات حره ونزيه. الزول اللي بيجيف ده زول سلفاكير داير want to use him يقول لك امشي كده. وسلفاكير لو في انتخابات بفوز بالرجال غصبا عن اي زول في الجنوب ده، لانه ده انتخابات تاد بندقيه بتاعت كلاشينكوف. الانتخابات الجاي بتاع كير ده تاد بندقيه بتاع كلاشينكوف. ده ما انتخابات بتاع اخوي واخوك والحريه وسلام وعداله ومساواه، لا. ناو انا عملت زمن وانا افتكر عملت ساعه تمام جود. لحد هنا انا رسلت المسج الجود اللي افترض نمشي للبيبل بتاعت ساوث سودان. The next 1 hour let's play الفيديو بتاعت التنويب make some comment and bring people up. But the main message بتاعي انا الليله دي انا رسلته للشعب بتاع جنوب السودان. ما في خيار قدامنا يا جنوبين. We need to free ourselves. Second liberation ده you have to start. We need to remove this system of Salva-Kiir. لو نينا دايرين دولة. لكن غير كده اي زول بقول لكم كلام غير كده مطبلاتيه بتاع الرجيم بتاع سلفاكير في كلاب هاوس في السوشيال ميديا وديل they don't want what they want. ديل 3/4 بتاعهم قاعدين في امريكا وفي استراليا وفي كندا. ديل ما عندهم علاقه بالمأساة ولا معنا. اللي انتوا شايفينهم ديل عملوا لكم ازعاج ديل في السوشيال ميديا. ديل ناس شبعانين قاعدين في امريكا بياكلوا 3 وجبات 4 وجبات، قاعدين في كندا، قاعدين في استراليا، قاعدين في اوروبا. جزء منهم بياكلوا الحكومات بتاعت الدول دي. واحد ما في حكومه في جنوب السودان قاعد ياكل الشعب بتاع جنوب السودان. خلوا بالكم من الناس زي ديل. اكرر I repeat خلوا بالكم من الناس زي ديل. they supporting corrupt regime في جنوب السودان وقاعدين تحت حكومات ديمقراطيه في الدول بتاعت ويست
بياخد مرتب، الشغال باسبوع بياخد مرتب بتاعه، الشغال بشهر بياخد مرتب بتاعه، الشغال ب 2 ويكس بياخد مرتب بتاعه. لو انت ما شغال بقيت عيان حكومه ده بيعالجك، بيدوك احسن مستشفى، ما في زول بتاع بيتكم بيشيلوا كده، النيرس they will take care of you لحد they actually يعالجوك، وبعدين اقول لك يلا امشي، ودوك امشي بيتكم يو جود، ما زالوا ما دايرين منه قروش. ده الناس اللي بيتكلموا بدافع عن النظام بتاع سلفاكير ده. Be careful about them. You cannot be in West and supporting corrupt tribal regime killing Junubin, displacing people of South Sudan. عشان كده نحن بنتكلم قاعدين في West هنا ليه we talk about change because in an opportunity to speak, because we are using the freedom بتاعتنا هنا to speak freely about the corruption بتاع النظام بتاع سلفاكير. And we want that regime to go لأنه دايرين جنوب السودان انتوا تستمتعوا بخيرات اللي هنا قاعدين نعيشوا في البلدان دي. لأنه لما نبني حكومة، تجيب حكومة جايبوا مواطن بيبني بتقدر تحاسبه، لأنه لازم يكون في checks and balance. الحكومة اللي ما عندها checks and balance ده حكومة بتاع dictatorship، ده حكومة بتاع ديكتاتورية، ده حكومة بتاع واحد قاعد يسألني قال how you going to move him؟ we're going to move him by fight by whatever يمشي. إذا مظاهرات ثورة شعبية مصلى زي حرب الماشي الآن بجنجوليه وفي استوائية وفي وين كله everybody need to fight في جنوب السودان. we remove him. now so ما قاعدين جارين they are running from war في جنجوليه. so why people are afraid in how you remove him؟ انت زاد قاعد اسال السؤال ده يزا اركب المركب ده. instead coming here want to ask me how are you going to remove him؟ how am I going to remove him؟ كويس؟ it should be removed. how people are fighting. يمشي ببنية وشلوت يمشي، مليون خيارات يمشي. صلوا لربنا ده قول يا ربنا شيل النظام بتاع سلفاكير ده. it is another way to remove النظام بتاع سلفاكير. كويس؟ now خلينا نشتغل الصوت بتاع أجدة. أنا عارف كلامي ده بوجه قلب ناس كثيرين و I'm being to be trashed all night, but it is okay. The message have to go to the people of South Sudan. The message have to go to the people of South Sudan. Let's play عشان ندي فرصة للناس. نمشي للكلام بتاع أجدة أتنويت. Oxen. كنا نشغل المؤتمر الصعب بتاع أتنويت قبل. To address the events happening in northern Jonglei, where government forces have stopped rebel offensive as they attempted to advance and cause havoc to the civil population in the greater Jonglei region. We commend our SSPDF forces for their response to their national duty. However, the government of the Republic of South Sudan reiterates its commitment to fully implement the revitalized agreement on the resolution of conflict in the Republic of South Sudan. يا جماعة جنوبين عشان تشوفوا الكذب والنفاق والاستهبال بتاع النظام بتاع سلفاكير. يعني أتنويك وزير بتاع الإعلام قاعد يقولوا نحن قاعدين نجدد وبنقول إنه نحن ملتزمين بتنفيذ بتاع اتفاقية بتاع 2018. أنا ما أعرف أتنويك ده يعني is he lying to himself وقاعد يغش شعب بتاع جنوب السودان، قاعد يغش المجتمع الدولي، قاعد يغش منو أنا ما بعرف. كويس؟ جنوبين هسه في اتفاقيه بتاع 2018 قاعد يطبقوا فوقه. انا افتح فرصه وشويه عشان I want to make it short. في اتفاقيه بتاع 2018 قاعد يطبقوا فوقه. ده منو ياو دمر الاتفاقيه ده؟ ده ناس تنجوك، ده نظام تنجوك قاعد يدافع عنه الليله ده. Who creating war in Western Equatoria? Who creating war in Western Barghazal? Who created war in Nasser? Who created war in Jungule? ده منو؟ ده نظام بتاع سلفاكير. ده منو ياو قبض خط دكتور ياك مشار في السجن. ده أسفل مايو. أسفل مايو. They are the one put دكتور ياك مشار in السجن. In prison. ده منو القبض الوزراء بتاع الحركة الشعبية في معارضة في جوبا
وقبضهم ودخلهم سجن. ده منو شردهم؟ الشرد منو؟ الليل ده ويد ده قاعد ليله في غابات وجرى ليه وكان نائب رئيس برلمان. ده كان منو؟ ده مش SPLM؟ ناو لما تيجي تقول انا ملتزم بالتنفيذ بتاع اتفاقيه، يا اتفاقيه جنوبين يا اتفاقيه the government want to implement. اذا انت قاعد تتكلم عن اتفاقيه، انت دخلت رياض مشار سجن ليه؟ ورياض مشار نائب الاول بالاتفاقيه دخلته في السجن كيف؟ let him continue. As the cornerstones for sustainable peace, security and stability. شوف الكذب ده قدر شنو؟ قال اتفاقيه بتاع 2018 ده هو اساس بتاع السلام والاستقرار في جنوب السودان. الناس اللي ما قاعد يلعبوا بعقل بتاع الشعب بتاع جنوب السودان. عشان كده انا قبل كتبت هنا العنوان بتاعنا we are not at war. ده تنوي قال الكلام ده قال they are not at war. How the state managed war in South Sudan. These people they are playing with South Sudanese mind because they are managing war. Kev, you are not at war. Who started the war? Who start attacking SPLM-IO in Western Equatoria? Who start attacking SPLM-IO in Western Barghazal? Who is starting the problem in Nasr? قلنا لكم من ده كده، قلنا لكم من الكلام ده هنا، اديناكم راي، قلنا لكم يا جماعه الحصل في ناصر ده you guys fail to manage الحاجه ده. لانه من بدري مواطنين ده قاعدين يقولوا لكم يا جماعه الجيش بتاعكم اللي قاعدين يطلعوا ديننا ونينا بقينا تعبانين ودير كرهونا حياه وكرهونا الدنيا وما في قدامنا either we fight and we die or we have to leave ناصر and move away. كلام قلنا لكم هنا. So problem حصل، الناس ديل هاجموا they fight with white army. قلنا لكم ده خليه يقف على كده ورسلوا it is okay. رسلوا وفد فيه كبار بتاع سلاطين بتاع ناصر وكبار وفي سياسي بتاع ناصر كبار جدا قاعدين في جوبا. خليهم يمشوا ويخاطبوا القضيه دي وخلي القضيه دي تتحل. والريكوست بتاع المواطنين في ناصر بتاع اليونيفاي فورسز يا جماعه جيش بتاع IG ده جيش بتاع المشاكل، جيشكم ده شيلوا برا من هناك، جيبوا يونيفاي فورسز تو كرييت انستابيليتي. استمعتوا لكلامنا ده؟ عملتوا شنو نكست ستيب؟ مشيت جبتوا يوغندا وجبتوا طيارات بتاع يوغندا وجيش بتاع يوغندا ومشيت قضيتوا على الاخضر واليابس في الناصر. Now and you continue. مش فقط قبضت الرياض وقبضت الوزراء وقبضت منو دخلتهم سجن. وانت جبت ستيفن بار، جبت ستيفن بار from nowhere دخلتوا سجن وطلعتوا وركبتوا كرسي بتاع رياض مشار. طيب ليه انتوا ما ينتوا الليله في مال بتاع رياض مشار؟ لانه انتوا عارفين الخطر بتاعه شنو. لكن لانه دي استراتيجيه بتاعت غضاء على الحركه الشعبيه في المعارضه. ليه؟ لأن النظام بتاع سلفاكير وناس التنويك ما عندهم رغبة وكلام ده أنا قلته قبل لتحقيق سلام والاستقرار في جنوب السودان. الناس ديل عندهم هدف بتاعتهم تدمير المعارضة ودون تحقيق أي إصلاحات في جنوب السودان. لا تقول لي transitional justice، لا تقول لي تحول ديمقراطي، لا تقول لي ريفورم، لا تقول لي حاجة. ده reason. Let's continue. عشان تعرف. The government calls upon SPLM, SPLA in the opposition to immediately cease hostility. طيب شوف يا جماعة، شوفوا التناقض ده كيف، شوفوا contradiction. يعني ناطق الرسمي باسم الحكومة قاعد ينادي الحركة الشعبية في معارضة عشان يوقف الحرب. على أساس كده، وده نقطة we need to discuss it. انا داير ناس نحلل النقطه دي بعدين الناس اللي بيجوا فوق عشان الزمن انا ما راح اتكلم كثير. يعني انت لما تقول انت داير ناس SPLM-IO to cease the hostilities، كيف الكلام ده؟ based on what؟ based on what؟ ما already you created the war، you bombarded الcontainment بتاع SPLM-IO، الليدرشip بتاع SPLM-IO انت دخلتهم سجن، الوزراء ministers بتاع SPLM-IO you remove them completely من الحكومه. اخر زولا قبل كم يوم the Minister of Interior Honorable Angelina Tang she was removed.
الباقي من الحكومه ده كله نفرين. they were not removed. دكتور رياض مشار وهو the minister of petroleum honorable بورتكان. ديل النفرين التابعين الحركه الشعبيه في المعارضه لم يتم اغالتهم. وبيكوز دكتور رياض مشار في الجيل والصلاحيات بتاع دكتور رياض مشار زاروا شالوا برا ادول انجلينا ادول ريبيكا نياندين والصلاحيات بتاعت بورتكان شالوا برا ادول مينستر اوف اجينا ادول اندر سكرتري بتاعت مينستر اوف بتروليوم لانه ده بتاعت اي جي. اوكي سو دكتور رياض قاعد صوريا كنائب الاول والمينستر اوف بتروليوم قاعد صوريا لكن لانه في اجنده ورا الكلام ده واجنده يعني كل ده نشره ولو عندي زمن I will make a comment في الكلام ده بعدين separately انه ليه why they are keeping دكتور رياض مشار and they are keeping دكتور رياض وبورتكان ما شالوا برا من المناصب. طيب يا جنوبين ناو ويلا عملوا شنو؟ حكومه عملت شنو؟ شالت المناصب بتاع رسبي معايو، شالت المناصب دي كلها وقام سلمهم ل سلموا لبار لستيفن بار. البوزيشن بتاع في بوزيشن بتاع رسبي معايو according to the agreement they were taken by the SPLMIG to themselves the rest التعبانه ادول الناس الويك ديل الناس اللي جابهم دايرين سلطه ديل اجوج ماكور وستيفن بار وزول تاني لسه منو كويس 3 نفر ديل سلموا لهم المقاعد ده. اوكي ادوا المقاعد ده. طيب ناو ما انت هسه انت قاعد تقول انه انت ملتزم بالتنفيذ بتاع اتفاقيه مستمرين في بالتنفيذه مع المنو مع ستيفن بار. Now why are you asking us PLMIO to stop the war? Because you are in the war with them. Why are you asking them? يعني أنا لو سألتكم SPLMIO رئيسهم قاعد يحكموا في جوبا في السجن under house arrest. غيارات بتاع ايو بتاع الجيش في السجن. بعض الوزراء بتاع ايو في السجن. And now with the rest they run away from the country. Otherwise they should be under house arrest or already بيكونوا قاعدين في سجن. وبيجي يقول لك هنا يا جماعه انه والله هنا دايرين يوقف الحرب. كده I want somebody to explain الحاجه ده بعدين. لقوا نفسهم مزنوقين والحرب ماشي قدام واس بي ال معايا ضاغطهم. مش كده اس بي ال ضاغطهم هسه مش. ولذلك عشان كده بالمناسبه يا جماعه الحرب دائما ما قاعد يكون فيه منتصر ومهزوم. ده فلسفه بتاعت الحرب. حتى انا كلام ده قلته يوم داك حتى حكومه لو شالت طرد اسفل مايو في منطقه بتاع ايوت وفي منطقه بتاعت اورور وفي منطقه بتاعت عكوبه ده معناه الحرب انتهت. جنوبين ليت نخد الفرضيه ده. ليت تيك ذات اسامبشن انه حكومه قدرت مشى ورجعت ايوت ورجعت اكوبو ورجعت نيرور وايل المناطق دي ستيل اندر كنترول بتاع رسفي معايو. لكن ليت بوت الاسامبشن ده انه حكومه رجعت المناطق ده. does that mean انه خلاص they win the war? does that mean they defeated the SPLM معايو؟ جنوبين عشان كده طريقه بتاع التفكير بتاع النخب بتاع SPLM ما يجي في جوبا they need to change the way they are thinking. let's continue كلام بتاع تنوير بسرعه quick. and strictly adhere to both the letter and the spirit of the RRCs. طيب الزول ده قاعد يطالب اسفل معايو انه يلتزموا بالروح بتاع بالليتر الورقه والسبيريت بتاع RRCs. الناس دي انا ما اعرف التنوير ده وقبل قال اولين كلام بتاع ستيرمن اولين قالوا ده بكون قالوا تاثير بتاع whatever وانا بشغل الكلام ده بعد شويه. انا التنوير كلام قاعد اقول التنوير ده يكون تاثير بتاع الخمره. ده زول ما نسي ده زول خمران زول سكران. يعني كالاستيرن بتاع التنوير ده تاثير بتاع something. ليه؟ because ممكن تقول تطالب اسفل معايو انه يلتزموا بالتنفيذ بتاع الاتفاقيه روحا ونصا. يا جماعه ما بيصل كلام بيصل كيف؟ انت طالبهم كيف؟ الاتفاقيه ده اذا كان انت طردت الايو من المجلس الوزراء طردت الايو من البرلمان
اعتقلت دكتور رياض مشار اللي هو السكرتيري بتاع RRCs، قبضت الوزراء بتاع اس بي ال ام دخلتهم سجن، وسناتا اس بي ال ام ايو فوتوكوبي بغيار بتاع السبيكر ستيفن بار، ودادوا مناصب بتاع اس بي ال ام ايو in opposition. Now وانت قاعد تحارب ضربت you bombarded الكونتونمنت ارياز بتاع اس بي ال ام ايو، واس بي ال ام ايو they move away they are in bush قاعدين في غابات، وتجينا بغباء وبجهل وتقول لهم يا جماعه يا ناس اس بي ال ام ايو توقفوا الحرب وانتوا لازم تلتزموا باتفاقيه بتاع 2018 in a letter and in spirit. الزول ده شارب شنو يا جنوبين؟ كان ليت موف فورورد. الزول ده شارب شنو؟ التنوير ده شارب يعطونوه من الخمره. عرفنا انه في مريض اسمه مايكل مكوي، بس الزول ده شارب يعطوه فيهم. Let's go ahead. Any action that undermines the agreement poses a serious threat to peace and jeopardize the ongoing transitional process and stability. عليك لا كده شوفوا الكلام ده. يعني اي كلام يوف التنوير قاعد يقول شنو لناس عربي؟ قال اي اتجاه من الحركه الشعبيه في معارضه بتاع تصعيد والرفض وقف اطلاق النار والالتزام نصا وروحا باتفاقيه السلام المنشطه، قال ده بيعقد الوضع وده بيأثر على الاستقرار والتنفيذ والمشروع بتاع الانتقال تحت اتفاقيه بتاع 2018. الزول ما شارب حاجه جنوبين. كلام ده هسه بيقول لنا كشعب بتاع جنوب السودان كلام ده، لكن لانه ده كلام بتاع سياسه، ده كلام بتاع تلاعب بعقل بتاع الشعب بتاع جنوب السودان. لكن يا تنويك اننا قاعدين بمرصاد وانتوا قاعدين في جوبا والشعب بتاع جنوب السودان بيسمعوا لنا. هسه في لايف فيديو قريب عندنا 300 نفر في فيسبوك ويوتيوب عود الناس المستمعين في كلاب هاوس. people of South Sudan they are listening. والجنوبين بيعرفوا منو يا خلق الحرب، المنو يبتدر الحرب. الذي يبتدر الحرب ليست الحركه الشعبيه في المعارضه. كلنا الشعب بتاع جنوب السودان you are aware of that. لكن لأن ناس اس بي ال ما يجي وما دايرين ينفذوا اتفاقيه ودايرين ملصوا منه، ولذلك they created the war. It's not the SPLM-IO that the one created the war. المسج ده should go clear to the people of South Sudan. عشان كده اللي هنا معارضات ما كنا جزء من الاتفاقيه بتاع 2018 والناس الرفاق في الحركه الشعبيه في المعارضه اللي كانوا جزء من 2018 والان بيحاربوا، قاعدين نقول للجنوبيين this regime have to go for us to end whatever call transitional through the agreements that it have to be end completely. والله otherwise تاني لو في كلام غير كده أنا هنا في ورطة وأننا نستمر في الورطة ده. let's continue نستمع للكذب. The government further would like to clarify that the recent statement attributed. كلام جميل. now قال هو داير يوضح the statement بتاع جنرال أولين قبل كم يوم. let's listen. okay let's go ahead. To Lieutenant General Johnson Ulon Tabo do not represent the policy and the position of the government of the Republic of South Sudan. كلام ده كذب. كلام ده كذب ما كلام سخن. الانترناشونال كوميونيتي والشعب بتاع جنوب السودان ضغطوا لأنه أولين كشف استراتيجية بتاع SSPDF. ما أولين لما قال الكلام ده قال شنو؟ قال أنا قلت الكلام ده للشيوة والصف. أنا يوم ده قلت لكم ما قلت لكم يا جماعة؟ ما قلت لكم؟ أنا مو قلت لكم هنا وناس مشوا قاعدين يشتموا فينا قلت لكم شوفوا المسؤولية ده مسؤولية بتاع SSPDF ليه؟ بتاع الشيوة والصف. لأنه أولين قال أنا مبارح أنا قلت للشيوة والصف الكلام ده. للشيوة والصف ما قال أولين ويوم وصول don't go and say that. ليه؟ Let us continue. Should be treated as such. لكن لانه اتنيوك كناطق رسمي دايرين ينفوا الجرائم اللي قاعد يرتكبوا SSPDF against the people of South Sudan. دايرين ينفوا ما يكتشفوا اولين كشفوا. الان جاي ينكروا كلام بتاع اولين كومبليتلي ينفوا انه كلام بتاع اولين ده ما قاعد يمثل حكومه الجنوب. كيف ما قاعد يمثل؟ اولين ده جنرال. اولين ده ما كلم كشخص. اولين لما كلم في كاكي
في كاكي بتاع الجيش وهو كمان اشار للشيف اوف ستاف ما قال له don't go and say that ليه؟ لو ده ما استراتيجيه بتاع الحكومه بتاع جنوب السودان وبالمناسبه هنا زادنا ما نري كلامنا من اولين we don't want to hear it from اولين ما everybody know انه دي او سياسه القاعد يمارسوا SSPDF من 2013 when they bombarded Nasir وأولان did they know انه في مواطنين قاعدين هناك البومباردمنت اللي حصل في منطقه بتاع ناصر مش قتلوا الجداد وقتلوا الغنمايه وقتلوا النساء وقتلوا whatever وthey destroy everything ده مش كان اللي حصل وحرقوا القرى والبيوت بتاع الناس جنوبين اني ناس دايرين الكلام ده ولا يجي يقولوا لنا نو نينا ما دي يقولوا لكن اولين قالوا كإنذار للناس اللي قاعدين في هنا ده انه ده سياستهم يمشوا وي بيك ات اب كويس جابوا لنا لكن شوف الحكومه ده لما مشى ضربوا في ناصر what happened in ناصر what happened في ناصر we talk about الكلام يوم ده وجبنا الصور بشعه جدا نمبر 2 what happened في بانجاك كلام اللي قاعد يقوله تجويك ده كلام ده ساي جنوبي ما الناس مشى بانجاك لما نمشي بانجاك عملوا شنو ضربوا المستشفيات المستشفى الوحيد بتاع MSF اطباء بلا حدود في منطقه بتاعت بانجاك they destroyed وضربوا الناس اللي قاعدين في المستشفى ناو سياسه بتاعت SSPDF هنا ده جنوبين كان SSPDF وحكومه جنوب السودان اتنويك explain this to the people of South Sudan when they bombarded في منطقه بتاعت بانتيو what did they do في منطقه بتاع ميام they bombarded الcivilian and innocent لما مشوا وعملوا bombardment في وراب ضربوا شنو؟ ما انتوا ضربتوا البقر والنساء والاطفال what did you do؟ اذن استراتيجيه ده استراتيجيه بتاعت SSPDF وما في زول في جنوب السودان will be convinced with such a statement بتاعت اتنويك because before Olang to say that people of South Sudan they are aware and we talk about it we talk about it at Junubit, let us be honest. Do we need to be told by Olang? No. We know and we have examples. You have the example guy Gidanku bitat Nasser. What happened? Fi gutia wagi fi Nasser, ma fi le lanu kulu harako. Let's continue. The mandate of the SSPDF, the South Sudan People Defense Forces, as a national army, is to protect and defend the territorial integrity and lives and the properties of the civil populations. Furthermore, the government assures all residents of Akobo, Mirol, and all counties who fled the United Nations mission in South Sudan witnessed sites for safety that conditions are all secure and they are encouraged to avoid being caught up in a crossfire. لهذا هنا كفايه باقي ده كله كلام ثيوري we don't need it let's close it انا دايركم تستمعوا للقاء بتاع قبل اللقاء بتاع تنجوى في BBC في مقاطع كده انا شيلتهم في الصفحه بتاع رياض التمازي واحد كده دقيقه نشغل ستاند اونلاين دقيقه على تنجوى نفاو كده listen كده من تعبان في مشاكل بتاع الليله الكبرى يبقى ده بيقولوا بيلا جنوب بيلا ليفا بيلا نويل كل ما سنه انقلاب كل ما سنه مجينا ومجينا كل مجي من على ليل لكن دور ده انا قلت للشيف امبارح تابو قال للشيف اذا ده ما كان سياسه بتاع SSPDF ليه شيف ما قال له انه ما تمشي تقول كلام ده ما سياسه بتاعتنا ده ما ده جاستيفيكيشن تحليل مش انا قلت للشيف امبارح يا تشيف دكتور بول نان انه شنو انه we are going to wipe out whatever happening المواطنين جداد وغنمايا وبيت وكده
في شمال جنجولة. Let's continue listening. نيابي بتاع على النيل يعني chief of staff ده لو زار ما زول عاقل وزول أسود ولزار يقبل إنه يقول نيابي بتاع على النيل ماني هنا على النيل we are going to be wiped out 3 tribe Shuluk Denk and Nuer SSPDF they decide they want to kill everybody in Upper Nile ما كده they want to wipe out everyone مواطنين بتاعتنا because عشان ما دارين يسمعوا تاني بالتمرد وانقلاب وكلام اللي قاعد يقولوا لنا ده ليش شيفوا لسه ما قالوا لنا يا اسمع ده ما استراتيجيه بتاع SSPDF ليه ما ده لوجيك كده يا جنوبين let me continue وده خطاب للجيش والماشيين يحاربوا الجيش خطاب ده موجه للجيش ما موجه للمواطنين ما موجه لي انا كايدول خطاب ده موجه للجيش يا وداس جوا they accepted that yes we are going to wipe out anyone in Upper Nile especially three tribe Dengo Shuluk Nuer that is the end of the Upper Nile وليش شيفوا مستوى ما قالوا اسمع كونكوي من ينكاي كلام ده غلط let go المدينة أنا ما في أي مجوس ما في أي جدال ما في أي جدال نمرة 4 ده ما ذكروا نجيف كده تمام أنا قلت للشيف اوف ستاف إنه دور ده النهاية بتاع أبا نايل القاعد في أبا نايل ده منو ده نينا ديل أنا أتوقع من أبا نايل ياو جنراليان القاعد هنا ده في أبا نايل فيسي القاعد هنا دكتور توماس وده جبل نينا ناس أبا نايل معناه سنة يا أختي جاغلين ده وقاعد شير فيسبوك أنا ناس أبا نايل SSPDF كاستراتيجية نينا مع السنة ده we are going to completely finish أي اسم أبا نايل إذن أي منطقة فيو SPLM IO فيو متمردين فيو ريبل done ما في عجوز ما في بيت ما في جدادة complete over طيب ليش شيفوا بالصف my own question ليش شيفوا بالصف ما قال لولين يا ولين هوي ده ما سياسة بتاعت لو ده ما سياسة بتاعت SSPDF نقطة نجيف على كده نمشي نشغل الكلام بتاع تنوية تاني مقطع اوكي نقطة وصول الجديد نمشي قدام SSPDF is only returning to the positions the SPLM, SPLA-IO has captured from them. Now, pay attention. Mother politics. They want to frame the war al-Mashi. Inu is the SPLM-IO. They are the one that started the war. And what is happening now is that the SSPDF actually fighting back in a defensive situation to recapture the areas actually which was captured by the SPLM-IO, which is not true. Which is not true. Kalam da sa junubin, ana bakhali lakum. Kalam da sa, then leave it for discussion. Without any provocations. So, during the process, the SSPDF will make it clear to them. Now, you know, let us take note. Another marada lana gad ya yirni, ugad ya sifni fi clubhouse. Da iman inu moza manas na maniju folk mabukun already they have taken the notes of the discussion. Zol beji kida marat fina beju bas ila yamsiglek min rasak. Majority bita nas beju bas kida akta bas aha kalam kida kharin barim. Which kida ajab. Let's focus. Naman now presentation said there is important notes whereby when you come up you want to speak about it. كويس؟ ليه؟ لأنه هنا عشان نفهم الوضع للشعب بتاع جنوب السودان. نفهم لأنه لما تجي أنت بتضيف في الكلام ده ونشرح مزيد من النقاط ده عشان ما يكون كلام كده عام ساكت كده we confuse ourselves. Let's continue. But for the meantime, the SSPDF is returning to the positions that the SSPDF controls prior to the time of the commencement or the starts of the element of the SPLM, SPLA-IO who decided to wage a war, you know, without any due cost. So you will find the list later on from the SSPDF. Yeah, Shuftu, now they're framing the war in the IO, they start fighting the war. Kalam da sa junubin, kalam da sa nas IO,
I hope bukun fi zol bita ayo but then mukini jina fogin also to clarify mana sanama zol bita ayo. But what I know as an opposition, the SPLM IO, they are not started the war. Namshi len makta tani bita tanywek. Because, I have to answer 2 questions first because I'm not writing them. First, the peace agreement has not collapsed. What happened? Now, the peace agreement has not collapsed. شوفوا قال اتفاق السلام ما ينهارت والله غاية يا جماعة الناس ديل they played with جنوبين ماينا the framing ده بيسموه غسيل بتاع مخ يغسلوا المخ بتاع جنوبين to confuse جنوبين to believe in whatever government they're doing. They're saying let it continue. طيب لو ما collapse what actually was what collapse الحصل شنو يعني why Dr. Riek Machar in jail why people are fighting لو كان ده ناس already they are fighting the government. There is ما في مشكلة لكن ياو peace agreement has not collapsed. كلام ده كيف جنوبين. Let's continue. Is the law taking its measure that it is already said nobody is above the law? So Dr. Riek and others were found to have been involved in the Nasser fiasco, and therefore the court, they are now being tried under the court, which we cannot discuss. But the SPLM, SPLAIO peace faction, which remain under the Minister of Peace Building, Stephen Parkwall, is still holding on institutions of the SPLM, SPLAIO, because SPLM, SPLAIO is not a person, it's an institution per se, and therefore the fact that Riek is being tried did not automatically undo the existence of the SPLM, SPLAIO. So that the SPLM, SPLAIO here are still holding into their positions, and they are still implementing with the government together in a letter and a spirit the implementation, while these individuals are being tried. So the peace is there. Now انتوا استمعتوا الحاجة اللي انا بخلي لكم نمشي لاخر مقطع لانه خلاص I want to wind up. The only person who doesn't make mistakes is somebody who is sleeping in his home. If you are sleeping, then you have no problem. But anybody who is talking can commit a mistake. Jonathan Ulonj is the assistant of CDF for political mobilization and political orientation, and So what he does is he's not commanding the army, as it is alleged by some people. He doesn't command the army. He can only provide moral orientation for the soldiers. And I said it clear that it might have been a slip of the tongue, because there's no government anywhere in the world that can authorize the killing of even chickens, that we cannot even spare chickens. So that statement, even Ulon himself has even regretted that statement. So he might have said it under certain influences, and therefore it's not a... Good morning, Madam Abani. Good to see you. Welcome. Into us استمر statement ده قال أولين ما في زول ما قاعد يغلط واحتمال أولين قال الكلام ده تأثير بتاعت whatever مخدرات ولا مريسة. إنتوا سميلوا الكلام ده يا جماعة؟ إنتوا سميلوا قالوا like ده بكون قال الكلام ده تأثير بتاعت something influence of whatever. نقطة ده let it stop here. الكلام ده واضح لكم. Okay. And do we believe it like that can't شارب له حاجة مثلا يا جماعة؟ of the government, and as to what the government can do. No, لسه جاغلين ما لسه أنا أجيبك فوق لسه ما فتحنا يد لسه أنا أجيبكم فوق بعد شوية لسه. So يلا إنتوا الحاصل يا جماعة كلام بتاع ده قال ده slip of tongue وقولن قال بكون قال الكلام ده تأثير بتاع مخدرات ولا تأثير بتاع أي حاجة تاني. كلام ده واضح لكم مش كده؟ ده نقطة نقفل البتاع ده نمشي للبي بي سي. خلينا نشغل له خلاص نشغل المقطع الانترفيو بتاع التنوير مع بي بي سي. زي ما كتب أجدا كوان مالو علينا قال he's the one fearing
is the one appearing drunk. They tell you how sakran. Learn when you kalamu lang de bukun galo lang de bukun tasir bitat merisa wala bitat kida. Can replay that part again. Okay, خلاص مياكل خلينا نشغله تاني. نحن دايرين to discuss. Let me play it again. Yada. It is ما مشكلة. I could play it again. The only person who doesn't make mistakes is somebody who's sleeping in his home. If you are sleeping, then you have no problem. But anybody who is talking can commit a mistake. Jonathan Ulonj is the assistant of CDF for political mobilization and political orientation, and so what he does is he's not commanding the army, as it is alleged by some people. He doesn't command the army. He can only provide moral orientation for the soldiers. And I said it clear that it might have been a slip of the tongue, because there's no government anywhere in the world that can authorize the killing of even chickens, that we cannot even spare chickens. So that statement, even Ulon himself has even regretted that statement. So he might have said it under certain influences, and therefore is not a position of the government, and has to. I think it was the answer بيقول. I think كلام ده واضح لك قالوا لي هو طبعا بكون قال الكلام ده تحت التأثير بتاع under the influence of certain something. طبعا ده بكون شنو يعني ما يقول لك ده سكران يا ما يكون شارب له بنجي ولا بكون شارب مريسا. ده كلام بتاع أتنوك. أنا بس شغله تاني لأنه مياكل طلب قال لي شغل النقطة دي تاني. لا دينا خلاص خلينا نشتغل انترفيو بتاع أتنوك مع البي بي سي. أسا هنا قال أولا بكون قال الكلام ده أولا بكون سكران. ده النقطة. ناس نستمع لكلام تاني قالوا تجاولا. Let hear it. South Sudan's Minister of Information had 10-year working tenure. So is there a renewed civil war now in South Sudan? No, there's no civil war. South Sudan government is still committed to implementing the revitalized peace agreement on the resolution of the conflict, which is the only way out from the war. But the SPLA-IO forces started to attack the government forces in their areas that they were stationed, particularly on the wake of the arrest of the former First Vice President Dr. Riek Machar and others. The element of the SPLA-IO started to fight, and the government forces, the SSPDF, fought back in self-defense. Okay, we heard the opposition say that you had started it. So let's move on to something that the military appears to be saying. South Sudan's Deputy Army Chief, General Johnson Oluni, has been seen in a video posted on Facebook saying, "Spare no one. The elderly, children, birds, leave no house standing." Is that what your army is intending to do? A massacre in oppositional parts of the country? No, not at all. That such a statement doesn't represent the position of the government. But it is the Deputy Army Chief who said it in a video. Jonathan Ulon, given that is actually the assistant for moral orientation, he has been betrayed by the expressions, to say so. But that one is not a position of a government at all. The government is committed to ensure protection of the civilian, and we give warning to civilians in order not to be caught up in a crossfire. Okay. But otherwise, the government is a responsible government. The government is a responsible government and is protecting the civilian. Okay, but does this particular Deputy Army Chief, General Johnson Oluni, remain in post, the man who made those statements? That is only actually view, and the army will look at this. Army is the Army Chief said spare no one, and you dismiss that as merely somebody expressing. To forces to dismiss that completely is not an order, because the chief of staff himself is in the area, and the deputy cannot. Okay, the assistant is an assistant. The assistant cannot provide the way the army operates. Because the whole command is in the area, so his position, given that is a person that has no much education, he has been.
I just سمعت براكم قال his position أولا actually he's a person that given he has no much education يعني التعليم بتاعه ما كبير تعليمه تعبان عشان كده هو قادر يتخبط وكده. المهم let us stop here. The position بتاع government of South Sudan they are fighting among themselves with أولين. ومهم الستيتمنت انتوا براكم استمعتم. انا ما اقدر امشي اكتر من كده. ايفن اتنويك ذاته هو ما محتاج يقول الكلام ده. يعني الكلام اللي قاله الليله هو ما محتاج انه أولين ده بيكون اوتى تاثير بتاع بعض الحاجات. ده انسلت وطبعا يعني اهانه للشخصيه بتاعت أولين. وبرضه هو اتنويك قال ذاته أولين ده المستوى بتاعه بتاع تعليم تعبان ما عنده كفاءة بتاع تعليم. وكان ما هو المفروض يقول انه أولين هو خطاب بتاع الحرب وهو كان زعلان وهو طبعا نزل في الميدان وده زول بتاع تعبية والكلام لذلك الكلام ده حصل. Yes, you will come up مياكول. أنا ماشي نفتح يد كل زول هيجي فوق. Everybody coming up. فكان أتنيوك ممكن يقول الحاجة ده لكن هو هسه طبعا زاد الطين بلة طلع عليه كله عنده بيكون تأثير بتاع مريسا ولا بانجي وبرضه قال أولين ده مستوى بتاع التعليم بتاعه تعبان وكده. المهم أنا ما عندي حاجة أقوله في حاجات ده. I will leave it to the people of South Sudan. ده الرجيم بتاع سلفاكير they are fighting among themselves. but الآن ده أقوله لأولين خلي بالك من نفسك و pay attention. وزي ما قلنا قبل النظام بتاع سلفاكير ده أنت هتكون one of the victim بتاع النظام بتاع سلفاكير. والقضيتك اللي أنت already رفعت سلاح عشانه وريال بتاع شلو ماتوا وده كله أكد will be in vain. Mafi, alas, because now you're being used by Kir regime. So you need to be careful whatever you are saying. Pay attention. عشان نختم ونفتح فرص للناس وكلنا في فيسبوك ويوتيوب عندنا 300 نفر. big numbers they are watching هنا. 300 وشوية watching live video فيسبوك ويوتيوب. أنا داير أعمل conclusion للحلقة ده زي ما قبل شيء باشمهندس دومينيك طلب. لو انتوا لاحظتوا انجلينا تنج وزيرة الداخلية تم إغالتها. أغالوا انجلينا أسبوع الفات. أغالوا انجلينا يوم 19 شهر 2. وبعد إغالة بتاعت انجلينا تنج نظام بتاع سلفاكير أو سلفاكير مياردد جاب وزير الداخلية هونربل أليو أليو كإحدى الوجوه القديمة والموالية لنظام بتاع سلفاكير. خليني أرجعكم ورا لما بدأت الحرب يا زي ما قال نازولي. yes you know the big insult. the insult لأولين ده إهانة. ما أولين allow himself to be humiliated and to be insult لأنه هو قال كلام. you should pay attention. أولين ده you should be careful more than anybody لأنه أولين ده من على النيل وأولين ده بيعرف إنه نوير وشلو ودينكا القبائل الموجودين في على النيل they are not in peace ونازل ما قاعدين يحاربوا أوانتا ساكت. so المفروض يخلي باله لما هو saying anything you should be careful في كلامه. so لو انتوا لاحظتوا لما بدأ الحرب في 2013 اللي كان وزير الداخلية كان عليو وكان قال في انقلاب لكن لما جاء نادوه في محكمة وانا كنا قاعدين في محكمة هو رفض. عليو رفض يسهر قدام المحكمة لأنه كان بيكون في complication كثير لعليو. لاحقا بريزيدنت سلفاكير شال عليو برا وجاب وزير داخلية تاني. now في 2025 ونينا ماشيين 2026 لما بدأ الحرب في 2025 ونينا ماشيين في النهاية في 2026 بريزيدنت سلفاكير أغال وزير الداخلية كمنصب تابع للحركة الشعبية لأنه أنجلينا كان وزيرة بتاع الدفاع والوزارة الداخلية كان منصب بتاع رسبية لما يجي. لكن مع التقلبات والركوب راس بتاع سلفاكير شال المنصب بتاع وزارة الدفاع من آيو وكانت هونربل أنجلينا تنج وتم تعيين أنجلينا تنج في وزارة الداخلية. أنا من الناس اللي أنا جيت قلت هنا إن يا جماعة أسبيا لما آيو أنتوا قاعدين ترتكبوا أخطاء. كيف؟ أسبيا لما آيو زادوا they were part of what هم كانوا جزء من استراتيجية بتاع تدمير الاتفاقية.
وزول ننتبه وغيارات بتاع الناس كلهم قاعدين في الروم هنا ده. كيف؟ كلام اللي قلناه هنا قبل سنه لو سنتين ولا سنه ونص. قلنا لك اول حاجه اتفاقيه بتقول انه قسمتوا وزاره الدفاع بتاع ايو سلفاكير من دون مشاوره بتاع رياض مشار، وجبنا مستندات هنا لما الكلام اللي كتبه دكتور رياض ردا لسلفا الدسكشن كان بيناتهم. قلنا هنا كمعارضه قاعدين برا وكناس وي هاف جود انتنشن للرفاق بتاعنا في الداخل، قلنا لهم انتم ما تسمحوا لسلفاكير يستمر في النقد بتاع الاتفاقيه. والدليل بس الواحد انه انتم ما بتسمعوا الحاجه ده. You guys as IO should not accept. Honorable Angelina Teng، وانا متاكد انجلينا تنج قاعد تسمع لهذا الفيديو. قلنا له كلام ده كده يا Honorable Angelina Teng، لكن مشكلتكم جزء منكم you guys are very arrogant and you guys don't listen to the people of South Sudan and you guys don't listen because you guys put yourself in a position without power into Nas Kubar, into you guys don't listen to anybody else. But you guys are humiliating yourself. قاعد نقول لكم هنا ده لانه شفتونا ناس بتاعت اونلاين وناس ساكت وكده. but ناس اونلاين ساكت ده we guys are aware of whatever happening. عشان كده قاعد نقول لكم انه انتوا ده الصح قلنا لانجلينا ما تقبل منصب بتاع وزاره الداخليه ده، ما تقبل كلكم. قبول بتاع تجيتي بمنصب ده وقبول بتاع دكتور رياض بمنصب ده انتوا قبلتوا بانه اديتوا هابر هاندز للبريزيدنت سلفاكير يستمر في النقد بالاتفاقيه. قالوا ها ناس بتاعت شو سوشيال ميديا ناس ساكت وقاعدين يتكلموا ساكت. اها اوكي. بعد كم فتره ناس الايو دي اكسبت انجلينا تي زوجة بتاع رياض مشار قبل المنصب. قلنا لكم سمبك ركب فيكم. ده ما شتيمه وده ما اساءه بوليتكس. السمبك ده ركب فيكم لانه انتوا كير نقد الاتفاقيه بدون مشاوره بتاعتكم ووداكم للداخليه وقبلوا الداخليه. معناه انتوا اديتوا سلفاكير upper hands to do whatever you could do because you are weak. انتوا ناس دايرين سلطه بس power angus power seekers لانه بشيلكم من هنا وبتقبلوا. مشكله نضحك ضاقه بتاع الدولار رجال. طبعا نضحك بتاع الدولار رجال the best love في السوشيال ميديا. I hope دولار رجال قاعد في روم كويس ولا قاعد يشاهد فيسبوك كده لايف. ناو انتوا رياض كير نقد الاتفاقيه وشال انجلينا وبعدها قبلتوا وبقى يستمر في التكتيك. بقى يستمر ينقض الاتفاقيه، بقى يستمر لحد ما علينا وصلنا ما علينا قاعدين فوق علينا ده. سو انجلينا تاني اتشال وناو جابوا منو؟ جابوا اتاني اليو. معنا مجيه بتاع اليو الحركه الشعبيه في الحكومه قاعد يستعيد السيطره الكامله للحكومه وكذا وبالذات السيطره الامنيه عن طريق الصغور. لانه اليو ده زول صغر ده زول اللي كان يمداك ماشي قاعد يستقطب الميليشيات في وراه تيك توك وما اعرف وقال تيك توك 1 وتيك توك 2 جنريشن بتاعت متيانغانيور ديل بيكوز متيانغانيور از ا جنريشن في ما اعرف جنريشن 1 ياو كان the first generation ياو ناس اغوات is the first generation of متيانغانيور and the second generation and I don't know what are they ياو ما اعرف دوت كوبانيو مسايب ديل. The third generation being trained and graduated by Aliu. ده تك 1 وتك 2 وكان جاب له كلا لكوبا جديد ده الفيديو اللي جبناه هنا. النفس الزول الصغر ده يا واسع جابوه وزير الداخليه. ده معناه indication بتاع انه كير is tightening the control بتاع government و security already they are taking over. عشان كده لما anybody لما يجينا زول يقول لنا في اتفاق انا اقول له لا انت قاعد تحلم. You are dreaming. There is no longer something called RRCs. ده ما في. RRCs already intact. It's finished. سلفاكير finish it. He's almost في ICU. طلعوا برا من ICU وده مغابر خلاص. ناس سلفاكير ده شالوه خطوه في المغابر. Is over. انتهت. إذن الدلالات بتاعت ده شنو؟ الدلالات بتاعت الأساسية بتاعت إغالة وتعيين اليو. واحد ضرب عملي للتقاسم بتاع السلطة. ده واحد. نبي اثنين وزارة الداخلية تعيد من الوزارات السيادية المخصصة للحركة الشعبية في المعارضة بعد سلفاكير قلع وزارة الدفاع وشافوا انه الداخلية ما منه فايدة وديري يرجعوا للحرب ولازم يشيلوا وزارة الدفاع ويجيبوا الصقور بتاعت الحرب والمشجعين بتاعت القبلية والتقسيم والقتل
زي شولتون يخطوا في المنصب ده to continue killing and to destroy the 2018 peace agreement and to start targeting the forces بتاع الناس فيها معايو. ده كانت الاستراتيجية. وإغالة ويعني آخر بتاع وزيرة بتمثل دون تسليم المنصب لقيادات انتقالية. دي معناها شنو يعني؟ تعني تفريق الشراكة السياسية من مضمونها وتحويلها إلى وجود شكلي. يعني هسه مثلا زي ناس أغوك ماكور وستيفن بار they believe they are implementing peace agreement. رفيق أغوك ماكور والله يا جماعة جنوب السودان ده فيه تناقضات. هسه they believe they are implementing peace agreement ودوم مناسب. تشيلوا مناسبكم ده واضربوا فيه وخليه قاعدين في مناسب وحياة بيستمر. But you guys are not implementing any peace agreement. الناس ديل they are puppet بتاع سلفاكير مياردين. This is the reality. أنا مرة الفات واحد قال لي هيدور إنت والله تزول صعب. I'm saying the truth though. I'm telling you guys the truth. This is the reality, I'm telling reality to the people of South Sudan to Agog Makura and Stephen Parr. وستيفن بار نفسه قال ذاته إنه سلفاكير ده زول ديكتاتوري وزول شمولي وإنه سلفا ده ما رأي ينفذ أي اتفاقية. ده كلام بتاع ستيفن بار. And I have the video. I can play the video. You see to the people of South Sudan. So what did I say? أنا قاعد أتكلم في السياسيين المايند مبادئ. المايند مبادئ والمايند principles. It is better to die with your own principle than being whatever. Running after your own interests. ده نقطة. ثانيا هي إحكام القبضة على الجهاز الأمني والشرطي بتاع الدولة. أنت لما تجيب زول زي علي ده تديه المنصب ده معناه ده زول خطر مش؟ النقطة الرابعة إبقاء على وزارة الداخلية داخل الدائرة بتاع الولاء الرئاسي يكشف أن الأولوية النظام ليست الحكم التوافقي بل السيطرة الكاملة على الشرطة والأمن الداخلي كأدوات لحماية النظام. واحدة من الأدوات بتاعت حماية النظام هي تشديد القبضة على الشرطة. عشان كده بتشيل البتاع من الناس فيها معايو ناس CID ناس مصيبة زمان ناس السجون كل المصايب دي كله تحت إدارة بتاع وزارة الداخلية. معناه أنت هتستمر تشدد القبض وتتوايم الحاجة دي مع جهاز الأمن والجيش والاستهداف. So you have to take the control على الحاجات دي. إذن تعميش المتعمد للمعارضة بتاع الحركة الشعبية في المعارضة اللي هي تجاوز غيارة الحركة الشعبية في المعارضة وكذلك تمثيل القيادة بتاع دكتور رياض مشار في شخصية ستيفن بار الضعيف. وهسه الحركة الشعبية في المعارضة بقيادة بتاع ستيفن بار حضورها داخل مؤسسات بتاع الدولة ضعيفة وده بيعمق العزلة السياسية ويهد من قدراتها على التأثير والمناورة. أصلا الناس يسيبن بار لسه يعني كان anybody come here to claim in والله they are doing something. Hell no. Hell no, they are not doing anything. You see? ده جسم ديكوري باللغة بتاعت السودان باللغة العربية. ده الديكور ده كده ناس ديكور بيمثلوا رياض مشار لكن فعليا ما عندهم تأثير على قرارات بتاعت الدولة ولا عندهم تأثير في قرارات المهمة اللي قاعدة تتخذها الحركة الشعبية في الحكومة ضد الحركة الشعبية في المعارضة وضد الشعب بتاع جنوب السودان. إذن رابعا هي التقويض بتاع الصيغة والمسار بتاع السلام. القرار الوهادي يصرح التأكل بتاع اتفاقية السلام ويغذي مشاعر بتاع الإخصاء وعدم الثقة وما يرفع احتمالات الاتقان السياسي وهذا بشكل مباشر يحدد الاستقرار وكمان الآن بنشاهد الحالة بتاعت الحرب. طيب خليني أنا داير أجاوب على حاجة بسيط كويس قبل ما أنا أعمل سمري بتاعت الحلقة ونختم الحلقة. ما هي الأسباب وكويس أنا شايف قيادات معارضة في الغرفة ما هي كده ندي نفسنا تحليل ما هي الأسباب الرئيسية التي تدفع الرئيس الفاكير إلى عدم إغالة النائب الأول دكتور رياض مشار من منصبه. هذا باب ده شنو؟ ووزير بتاع البترول رغم اعتقالهما ومحاكمتهما ليه مثلا كين ما قدر يغير الدكتور رياض مشار؟ كويس؟ السؤال ده طبعا بالمنطق البسيط ده سؤال مهم. Somebody can look at it very simple like but it is very important question. والإجابة على هذا السؤال وفي في قيادات هنا
في اطار بتاع تحليل سياسي للواقع بتاعتنا في جنوب السودان. It is very important because it will give us indication بتاع انه المسار بتاع الدوله بتاع جنوب السودان دي ماشي لوين. Where are we going؟ وبيدينا فرصه للتحليل والتحميق وتنبؤ بالسياسات والخطط المستقبليه بتاع النظام بتاع سلفاكير مياردت، والاجابه عليه بتكشف منطق بتاع اداره السلطه لدي سلفاكير والاس بي ال من ذا جفرمنت، واكثر مما كذلك بتكشف عن عدم الالتزام القانوني او السياسي للحركه الشعبيه في الحكومه. اولا خلينا ونجاوب على السؤال ده، خلينا نقدم ملاحظه بسيطه جدا. ملاحظه بتاعت انه النظام كلف نائب رئيس من اف ديز ريبيكا نياندين قرن بتولي المهام الاداريه للنائب الاول دكتور رياض مشار اللي هو الاقامه الجبريه، وخاصه اداره القطاع الحكومي، دون ان يقال النائب الاول رسميا من المنصب. معناه الان دكتور رياض مشار معتقل، جردوا منه الصلاحيات بتاعه ادوا نياندين وخلوه بس باسم، مش كده؟ وهذا الترتيب مقصود، الترتيب ده مقصود وبيفتح الباب بتاع تساؤل حول اهداف الترتيب ده، اهداف الترتيب ده السياسيه اهدافها شنو؟ وده برضه بيخلينا نكشف عن اسلوب في الاداره السلطه بتاع سلفاكير مياردت، والتي تقوم على عمليه التعطيل الاتفاقيه بدون اغاله القيادات الموقعين على اتفاقيه مثل الدكتور رياض مشار. في تقديري الشخصي وفي تحليل بسيط جدا، عدم إغالة نائب الأول دكتور رياض مشار ووزير النفط المعتقل فورت كان، ده قرار ده محسوب ولا تردد، ولو يعني محسوب، وكمان عنده المردود بتاعتها، ولو أسباب عدة. أولا السبب الأول حفاظ على القطاع الدستوري لاتفاق السلام. عدم إغالة بتاع النائب الأول دكتور رياض مشار، وعدم إغالة بتاع ستيفن وزير النفط، ده ناس دكتور رياض مشار زول موقع على اتفاقية بتاع السلام رسميا. يعني الاتفاقية ده من دون دكتور رياض مشار معلش، لو دكتور رياض مشار ويبقى الاتفاقية ذاته إلا الحركه الشعبيه في معارضه بيجيبوا زول تاني في حاله بتاعت موت بتاع دكتور رياض مشار او خلل عقلي لدكتور رياض مشار. ده الاتفاقيه بتقول كده. وكذلك الاي جي، يعني اي جي الليله ده لو سلفاكير اعتقلوا، انت بتنزف عمود مهم جدا من الاعمده بتاعت الاتفاقيه. اذا دكتور رياض مشار ولسه قاعد هو كده دخلوا السجن وموقع على اتفاقيه، وتقول انت جبت زول تاني، والزول ده جابوه من دون اراده بتاع الحركه الشعبيه في المعارضه اللي هو الستيفن بارك. اذا حفاظ على دكتور رياض مشار وعدم اغاله بتاع دكتور رياض مشار بالرغم من تجريد صلاحيات بتاع دكتور رياض مشار وتكليف ريبيكا نياندين بصلاحيات والتكليف بتاع دكتور رياض مشار، بتعني شنو؟ هذا تعني انه حفاظ على القطاع الدستوري لاتفاقيه بتاع السلام المنشطه. واحد. اثنين، إغالة نائب الأول رسميا دكتور رياض مشار تعني عمليا بتعني لو أقال الاتفاقية ده، لأنه أرجمك بيعرف اللي هي الجهل المنوط بها تنفيذ الاتفاقية ومراقبة تنفيذ الاتفاقية، والجسم الوهمي والهلامي اللي اسمه إيجاد، والجسم الوهمي الآخر اللي ما عنده فايده اللي اسمه افريكان يونيون، ده كلها اجسام بتدار عن طريقه انظمه ديكتاتوريه واجسام بتخدم مصالح بتاع تلك النخب الشموليه والديكتاتوريه اللي قاعده تدمر افريقيا، ما منهم فايده، ربش. منظمات دي ما عندي لهم اعتبار، they are nonsense. اوكي، ديل كلهم بيعرفوا انه الزول الموقع على اتفاقيه رياض مشار، لكن للمصالح بتاعتهم السياسيه والجبن بتاعتهم ولوقوفوا مع الانظمه الشموليه والديكتاتوريه زي النظام بتاع سلفاكير ما يقدر يغير رياض.
عشان يطمئن يقاد لانه لو رياض مشار تم يغالب بتاع رياض مشار ديس ارجيمك بلم موافشهم بغادر جنوب السودان. وده توالي معناه شنو؟ اعلان انهيار اتفاق السلام المنشط بالشكل السريع. وده المعنى بتاعه تاني شنو؟ فقدان الحكومه بتاعت سلفاكير لشرعيتها القانونيه امام الايجاد الاتحاد الافريقي والامم المتحده وكذلك ارجمك. اذن سلفاكير يفضل ابقاء الاتفاق قائما شكليا زي ما قبل تجويك doing propaganda using that agreement مع تعطيل عمليا. يبقوا الاتفاقيه شكليا لكن يتم تعطيل الاتفاقيه عمليا لعدي لهين القضاء على الحركه الشعبيه في المعارضه في الميدان. اختم به بس عشان انا ما ادري وش كثير. انا يعني ده معناه شنو؟ يعني معناه شنو؟ يخلوا دكتورياك وماكو بتاع دكتورياك قايم والمعركه يستمر ميدانيا. يعني اذا كان الحركه جيش SSPDF يستطاع هزيمه الحركه الشعبيه في المعارضه ميدانيا في المناطق اللي هم مسيطرين عليه، ده طوالي بدي تمهيد انه حكومه ممكن يعلن اغاله بتاع الدكتور رياض مشار. وده بدي فرصه لحكومه ممكن يقوم يعين زول اللي اسمه ستيفن بارنا في منصب صوري في منصب بتاع الدكتور رياض مشار. ليه؟ عشان هم يستقلوا الاتفاقيه اللي انا بديهم القضاء بتاع الشرعيه والدستوريه بتاع انه يقدر يديروا جنوب السودان وما يكون فراغ دستوري في الحته دي. لانك لادي ما تصل لادي شهر 12 سنه الجاي سنه ده وتقييم الانتخابات انت محتاج للشرعيه. والشرعيه ده مستمده من وين؟ ما انتخابات ما بكره، الشرعيه ده مستمده من الاتفاقيه بتاع 2018 بيس اجريمنت. لو انت عقلت رياض مشار كويس معناه تلقائيا الاتفاقيه دي انتهت وستيفن بار ما يكون له مكان بيكوز انت ما ممكن تعين ستيفن بار في محل بتاع رياض مشار والحركه الشعبيه بغيار بتاع دكتور رياض مشار وبغيار بتاع ناتان الاويت متقدمه عسكريا وضاغطه عسكريا. مش كده؟ ده اللوجيك بوليتكس. قال ما ممكن. ولذلك الان تم تهجيل بيكوز وات داز ذات مين؟ اذا تقوم تعين ستيفن بار وتجيبه تاخده في منصب بتاع رياض مشار وهذا ستيفن بار ما عنده تاثير على الجيش في الميدان، ده ذاته بتفضل الحكومه بتاعت سلفاكير وبياخد الحكومه ده في مكان صعب جدا. ولذلك حكومه بتلعب تكتيك لانه في النهايه ستيفن بار ده زول صوري. الحركه اللجنه بتاعت ناس ستيفن بار ده بالنسبه لهايجي ده قطاع، لكن ما قدروا يقضوا على رياض مشار. ليه؟ لانه رياض مشار بس عنده تاثير ميدانيا. لذلك كتكتيك وكاستراتيجيه يجب ان يتم الاقضاء على الحركه الشعبيه في الميدان. وطوال هذا القضاء تتضامن مع تعيين ستيفن بار لاخذ المكان بتاع رياض مشار وبعد ذاك بيكون ماشي للنهايه بتاع الحكم بتاع رياض مشار. بعد ذاك رياض مشار بيحاكموه بنصل زي شهر 5 شهر 6 كده جاء سلفاكير بيعمل عفو بتاع عن رياض مشار او رياض مشار المحكمه بيعفيه لانه اوريدي ما في ادله وبكون رياض مشار مواطن عادي ما عنده تاثير بتاع الجيش. والبسيطين الفضل من الجيش بتاعه بيكونوا معانا مع ناس جنرال توماس وناس جنرال باغان ناس جنرال ين. we are fighting in the bush for the second liberation. والاسفل معايو بكون انتهت والحركه الشعبيه بكون ما في ضغط داخلي غير المعارضه الخارجيه الموجوده وتلقائيا بيمشوا في انتخابات بكل الحريه وبكل الارتهاء في شهر 12 دون اراجل. بعدها انتخابات بتاعت شموليه وديكتاتوريه وسلفاكير بيجي رئيس وبعدها بيقعد لحد ما يموت وبيته يستلم الكرسي. المهم اخيرا انا زي رتيبته ما اقدر اعمل خلاصه بتاع اي كلام انا قلته، لكن انا داير اقيف على كده. اتكلمنا الليله عن الستيتمنت بتاع تنويك we are not at war. وجينا داير نتكلم how the government manage الحرب. التنويك في السرديه بتاعه قال انه ما يعترف بالحرب، قال we are not at war لانه اعتراف بالحرب بتاني الاعتراف بالفشل باتفاقية السلام المنشطة. شو الكونتراديكشن ده كيف؟ ما ده سياسة. لو اتنويك قبل قال انه انينا في الحرب اعترف انه هم في الحرب، المجتمع الدولي اللي بياخذ الستيتمنت ده and that statement will be used against SPLM-IO
عشان كده نهاية أويت قبل كم يوم لما جاء في كلاب هاوس آخر مرة قال we are defending ourselves. Yes, because they are being attacked. That means SPLM-IO they don't want to repeat the mistake بتاع دكتور رياض مشار in 2016 اللي قال we are in war وبعدك إدارة بتاع أوباما قالوا دكتور رياض ده terrorist وتعاملوا مع الأفريكان يونيون وإيجاد وشالوا دكتور رياض مشار ودوا جنوب أفريقيا ودخلوا سجن في جنوب أفريقيا. مش كده؟ خطأ ده SPLM-IO they don't want to repeat it. عشان كده الآن SPLM-IO بيحارب في خانة بتاع الدفاع عن النفس. ده نقطة. النقطة الثانية في كلام بتاع أتنيويك ذكر قال قلبوا المعادلة. while كلنا كجنوبي we know إنه SPLM-IG SSPDF they are the one attacking the SPLM-IO. So الآن لو قالوا نحن we are the one attacking بيكون في إدانة مش وقلبوا الآية إنه معادلة قلب ذكي لمعادلة أخلاقية قلبوا كده بشكل أخلاقي. دولة بتقول أن إحنا بنرد ونحن نحن نحمي كويس ونحن نمنع التقدم نحو جوبا. ده مصطلحات قبيلة تنويق استخدمهم. وخلف هذا الخطاب بتخبي سياسة قديمة جدا اللي هي مكافأة بتاع التمرد. وهذا السياسة لا تستهدف المقاتلين فقط بل الكلام من قبيلة هنا وقلناه هنا. النقطة الثانية we are concluding أتنويك وصل لخلاصة قال تصريحات بتاع جنرال أولن. أنا I'm doing summary للناس because دومينيك جبيل engineer دومينيك requested to summarize اللي هو the complete presentation. أتنويك قال تصريحات بتاع جنرال أولن دزل اللسان. في المحل الثاني قال أولن قال حكومة جنوب السودان ما موصول من تصريحات بتاع أولن ده مسؤولية الشخصية بتاع أولن. في فيديو في نفس الانترفيو بتاعه ده مع المؤتمر الصحفي قال الكلام ده أولن قالوا تأثير بتاع something. لما تيجي تقول إنه أولن تأثير بتاع something ده ممكن يكون شنو؟ معناه بيكون تأثير بتاع المريسة أو لما بيكون تأثير بتاع المخدرات. في انترفيو مع صحفي بتاع BBC أتنويك برضو قال إنه تصريح بتاع أولن ما قاعد يمثل الدولة قاعد يمثل نفسه. وقال أولن ده في تصريحه ده لأنه المستوى الأكاديمي تعبان ضعيف. طبعا ده برضو إساءة لجنرال أولن. وأتنويك هو ناطق الرسمي باسم الدولة وأولن ده قاعد يحارب له كان برضو ممكن يبرر الخطاب ده لو هو زول محنك والزول ذكي. وأنا متأكد أتنويك ده اللي قدام سلفاكير بيشيله برا because سبب إنه زاد هو زول ما قادر يدافع عن حكومة ولا هو زول قادر يعني يبرر بل بالعكس هو قاعد يسيء. يعني هسه أتنويك بيجي مع الناس اللي قاعدين في السوشيال ميديا بيجي بيسيء مع الناس اللي قاعدين في السوشيال ميديا للشخصية بتاعت أولن. وأتنويك بيعرف ذاته إنه ما أولن براو ياو مستواه تعليمي تعبان. 3/4 بتاع الجنرالات بتاعتكم بتاع SSPDF ده مستواهم الأكاديمي ده تعبان. We know that is not a problem بالنسبة لنا في جنوب السودان مش. لكن لما تيجي تهين زولك وتزله زي ده وانت قاعد تتكلم نيابة عن حكومة أنا متأكد حكومة جنوب السودان ده أتنويك ده will go. I just am giving reading from press conference بتاع الليلة. ما انت لو أولن زاد طين بلة ما بتيجي تزيله طين بلة مش. انت بتيجي تصلح. لو أولن خرب الناطق الرسمي باسم الحكومة بيجي بيصلح. لكن سبحان الله مغير الأحوال مع نظام بتاع سلفاكير وفي جنوب السودان الناس المستواهم بتعليمي تعبان زي ما تنويق قالوا لك ده مستوى تعبان تعليمي تعبان ما بتيجي تخرب لأنه ده مستوى تعليمي تعبان بتيجي تصلح كلام بتاع زول المستوى تعليمي تعبان. لكن للأسف الزول المتعلم زاره في جنوب السودان بيجي وبيبقى أسوأ من الزول المستوى التعليمي ده تعبان. ده شكل ده تناقضات بتاع الحكومة بتاع سلفاكير في السياسة بنسميهم تناقضات منسجمة. تناقضات منسجمة يعني ما غير منسجمة. النقطة الأخيرة وأنا قاعد نعمل صفني برضو أتنويك أشار إنه الاتفاق لم ينهار. قال اتفاق السلام ما مات. قال وكمان قال نقطة تانية مهم إنه الحركة الشعبية في المعارضة مؤسسة لا شخص. ده معناه شنو؟ معناه اعتقال دكتور رياض مشار ودخل الدكتور رياض مشار في السجن ما بيكون سبب بالله انه الحركه الشعبيه تتمرد. شو الكلام ده خطير كيف؟ اوكي. النقطه الاخيره ده جاست السمري بتاع برزنتيشن بتاع الليله والمحور على هذا هنا يا جماعه. انا زادوا تيبت خلاص. I'm going to stop here
وأنا بقول لكم شكرا لقريب ل 300 نفر المشاهدين فيسبوك واليوتيوب والناس المستمعين في كلاب هاوس. وصراحة يومنا الفات أنا كنت قاعد في البيت. I use this time to have live videos. ما يكون أنا لايف فيديو تاني قريب إلا يا يوم السبت يا يوم الاثنين يا ثلاثة جايش تاني يعني. So شكرا لكم وشكرا لكل الناس المشاهدين وعدد الكبير اللي بتنضم وبتتابع منصة بتاعت صوت الشعب. أنا ممتن نيابة عن نيابة عن إدارة صوت الشعب في فيسبوك كلاب هاوس ويوتيوب. أنا بشكركم جزيل الشكر لتقديركم ولمتابعتكم لمنصة بتاع صوت الشعب. وتغيير بيجي في جنوب السودان، وأخيرا ما في تغيير يحصل في الجنوب لو النظام بتاع كير ده قاعد. There is no improvement in our citizen life صراحة. So let's prepare ourselves. مسؤولية إسقاط نظام بتاع الفاكر ده مسؤولية بتاعتنا كلنا كشعب بتاع جنوب السودان. سقوط كير ده ما مسؤولية بتاعت قبيلة واحد، ده ما مسؤولية بتاعت شخص واحد. It is our responsibility as the citizen of Republic of South Sudan. God bless you all. خليك سيف في مالي انت قاعد فوقه. أنا عارف إنه ظروف صعبة والمعيشة صعبة، لكن ما في مخرج وإلا نسقط النظام ده. يجي رئيس البدينا حب، رئيس اللي بيديكم مرتبات، رئيس اللي بيبني مستشفيات، رئيس اللي بيبني الشوارع، رئيس اللي بيعالج المشاكل اللي بتحصل بين المجتمعات. لأنه هنا ما نقول ما في مشكلة بيحصل، لكن هنا responsible person اللي بيعالج ما بينهاس والما بيجيب قبيلة بتاعه فقط، والناس منطقته وعشير والقرية بتاعه يكونوا surrounding to him to maintain himself in power. ربنا يبارككم وربنا يبارك جنوب السودان وربنا يبارك شعب جنوب السودان. struggle must continue. God bless you all. Thank you. Have a good night. Have a good morning. Please, if you want to join us in the clubhouse. I'm going to give chance to my co-host, compatriot Jock, to have comments before I open hand to the people. But there is 2 leaders I have invited them. If they want to come, it's okay. Otherwise, we're going to open the hand raise, and we're going to follow based on who come first, to save who come first in a discussion. So God bless you all. تعالوا لنا في كلاب هاوس. شكرا.